قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم مغني ملوش في الحب، فبيقابل بنت بتحلم برومانسية في حياتها وبتشتغل عنده، فيا ترى يقع في حبها ولا ايه اللي يحصل؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. قصتنا بتبدأ مع حكاية بنت في كوريا عايزة تكون سندريلا، وعايزة الفارس النبيل اللي يجي ياخدها على الحصان بتاعه. فبنيجي مع البنت الجميلة دي واللي بنعرف ان اسمها شين جايريم. شين هي بنت جميلة بتدور طول عمرها على الحب الحقيقي ولها في الرومانسية طبعا، بس بتكون رايحة جري للمشفى عشان ابوها كونغسو بيكون تعبان هناك، وبتعرف ان لو مات فكده تقتله، اللي هو ازاي معرفش. فبيطمنها على حالته بس بيقربها منه بيقولها على حاجة وسط متابع جين وسوجين، وبيموت، وده بيصدم شين بدرجة كبيرة ومش عارفة ده حصل ازاي، وبتفضل تبكي بشكل كبير عليه. فبيعدي الوقت وبيعملوا الجنازة وبتكون حزينة، بس كان معاها زوجة ابوها وبناتها الاتنين معاها، ومن الواضح انهم بيغيروا منها، وبتكون ماشية وهي حزينة كتير ومش قادرة انها تبكي علشان حياتها اصعب من كده بكتير. فبنيجي قبل 20 سنة مع اللي حصل مع ابوها كونغسو، وهو بيدرب الاولاد دول على الرياضة. بس انا بتعدي الست دي واللي اسمها وانغ، واللي اول ما بتشوفه بتعجب بيه بشكل كبير وشايفاه رجل قوي جدا، وبتروح له جري على طول وهي مذهولة منه اصلا، وبتنشف المياه اللي عليه، وعلشان كان بيمسك ايدها وبيتأثروا والحب بيطيرهم هما الاتنين، وبيقعوا في حب بعض على طول من النظرة الاولى، وحرفيا بيكون الموضوع خيالي جدا، وبيفضلوا يطيروا ويعبروا، وده وسط متابعة شين ليهم وقت ما كانت طفلة. وبكده بقى اتجوزها واتنقل عشان يعيشوا معاها في البيت هي وبناتها الاتنين، واللي اسمهم جين التخينة وسجين الرفيعة. وكانت شين شايفة اهتمام هيوان غير كبير بابوها، وحرفيا كانوا بياكلوا اكلها ومش مهتمين بقى خالص. بس مع وفاة هوانغ شين بقت بتاكل عادي، وعاوزين ان امها تاكل ومفكرين انها مش بتاكل حزن عليه، بس الحقيقة انها بتكون عاملة حقن بوتكس في وشها ومش قادرة تعمل حاجة، وشايفة انها عملته على الفاضي عشان كانت عايزة تبان جميلة قدامه وما كانتش عايزاه يموت في اليوم ده. فجين بتديها عشان تاكل بس بترفض وبتكون تتقيأ ومش حابة انها تفحص نفسها ولا قادرة انها تعيش. وشين بتقول انها كانت بتحب ابوها بجد، بس هي عمرها ما حبتها اصلا، فلازم تكون ذكية وتسيب الباب بسرعة. وبتروح تتسحب وبتفتكر كلام ابوها انه ساب لها هديته الاخيرة في الدرج التاني، واللي بتروح عشان تشوف اللي موجود وبتلاقي اعلان توظيف، وبتقرا رسالته انها عايزة تاخد الطريق القصير وتلاقي راجل غني وتتجوزه بدل البهدلة اللي ممكن تلاقيها في العمل، وعاوزة تعيش حياة سهلة، وشايف انها صعبة تنجح في الحياة لوحدها علشان لو اعتمدت على نفسها فعائلتها تتدمر، اما لو اعتمدت على اشخاص تانيين في حياتها تكون كويسة. وبتكون مصدومة من الهدية بتاعت ابوها دي. فبنيجي لمكان تاني خالص واللي بيعيش في اميرنا الغني الوسيم، واللي بنعرف ان اسمه مونيت شامين، وبيكون قاعد ومرتاح، بس انا بيجيله مساعد هيو وبيعرفه بصف الربح اللي حققه الشهر ده. واللي بنعرفه هنا ان مون هو مدير تنفيذي لمجموعة شنغدام، بس بيصدمه انه قل اصلا، وده مش بيأثر في مون خالص عشان شايف انهم اغنياء، فده مش هيأثر عليهم خالص، وشايف نفسه انه محظوظ علشان اتولد في عيلة غنية فمش هيقلق عشان المال خالص. بس هيو بيكون عاوز يهتم بآراء موظفينه عشان ده اللي بيحصل، وكل كلام مون بيكون مش عاجبه علشان يسكته بيقرر زيادة رواتب الموظفين بمقدار 10% وبيفرحوا، وبيكون بيعمل ده عشان يشتغلوا احسن ويكونوا سعداء وبيمشي. فبنيجي الليل مع مقابلة شين بصاحبتها جونغ وبيشربوا سوا عشان لسه مش عارفة تعمل ايه، وشايفة نفسها غبية علشان ابوها ما عملش اي حاجة عشان يساعدها، وشايفة في ان ما كانش لازمة بكل الكلام اللي قاله ده. وبتتكلم جونغ ان ممكن تتقابل في تشونغدام، بس شين بتكون شايفة في ان ده مش هيتحقق، وشايفة ان حياتها صعبة وبتحاول ما تبينش الحزن اللي جواها، وبتشرب وبتاكل مع جونغ وبيفرحوا. فبتروح وبتستعد انها تنام، بس في الحقيقة بتكون حزينة من جواها، فبتحلم انها في مكان مظلم وبتشوف ابوها بتلوم على الوصية اللي سابها ليها وازاي يكون اب، وبيقول لها انها تكون سندريلا كده وما كانتش عايزاه يموت ويسيبها وحيدة، بس بيعرفها انها ما تقلقش عشان ساب لها حاجة تانية، وبيقرر يكتفها باليقطين ده، وبتكون مش عارفة ايه اللي حصل، وبتقوم الكابوس اللي حلمت بيه، وبتروح تشوف تفسير حلم اليقطين، واللي بتلاقي ان يحصل لها ثروه كبيره وبتفرح. وفجاه جونغ بترن عليها وبتعرفها في ان في زفاف في فندق تشنغدام ولازم يحضروا عشان صاحبتها من الكنيسه عضوه هناك، وبيكونوا عاوزين يستغلوا الفرصه ويشوفوا المكان هناك بما انه مكان للاغنياء بس. وبالفعل بتروح وبتكون مذهوله بشكل كبير من فخامه المكان اصلا. فبنروح لمون اللي بيوصل هو معاه مظله جابو، وام مساعده بيكون مستغرب من تصرفاته دي كلها ومش عاوز يقلق من الزفاف، بس مون بينكر انه عاد عنده وهو مش هنا عشان يهنئ العرسان حتى. وفجأة اما الشخص ده بيعدي بيركز في ظهوره الخاصة بيه ومستغرب،
وده علشان طالما المكان مليان زهور فاللي جابوا ليها اصلا، والحن بيروح العروسه وبيكون ده حبها القديم ومستغرب انها باعته ونسيته وعاوز يبوظ فرحتها، بس مون بيوصل وبيكون شاكه فيه صح وبيعرفه في انهم لازم يحذروا من كل حاجه. ولما الشخص ده بيتعصب عليه وبيكون هيهاجمه بيكون مون شاطر جدا في القتال وبيفضل يضرب فيه تحت انظار الكل وبيخليه يغمى على طول، والعروسه واصحابها بيشكروه وشايفين في انه زي الامير الوسيم كده. فبيعدي الوقت مع وجود شين اللي لما بتشوف العروسه مع ابوها بتتخيل نفسها ان هي اللي مكانها ومع ابوها وان الكل بيحييها، وبتكون فرحانه ومبسوطه جدا وبتتمنى ان اليوم ده يجي ليها، بس حتى لو اليوم ده جه فابوها مش هيكون معاها ومستغربه ان ليه كل العرايس بيكونوا كده. وبيمشي مع ابوهم في الممر وعلشان كده يكون بتعرفها في ان دي عاده قديمه، وبتحسد العروسه انها قابلت حبيبها في سن العشرين وهتتجوز منه وهتبدا حياه جديده كويسه، وشايفه في ان الحياه لعبه وبتفضل تشرح ليها وبتعرفها في انهم عشان ينتقلوا للجوله الجايه لازم يلاقوا شريك حياتهم كويس اللي يقدر يخرجهم من حياتهم البائسه دي. فبيحييهم وهيو بيشوف البنت دي وشايف انها جميله جدا وبيتكلم مع منى عليها، واللي بتكون مش مقصره فيه خالص وقلبه مش لاقي عليه الحب اصلا، وشايف كل بيت اللي بيحاول يغروه زي الحجر وبيعتبر الستات كلهم زي الحجاره. بس انا بنروح لتقديم الحلويات واليقطين لشين واللي بتفتكر اللي ابوها سابه لها في الحلم وبتكون متضايقه كتير من اللي حصل ده. فبيعدي الوقت مع مون اللي بيروح يهتم بالعصا بتاعته بس المنديل بيطير ومو مش بيهتم بيه، بس في الحال المنديل ده بيروح يلبس في وش شين على طول واللي بتستغرب منه وشايف ان ده حظ كويس ليها وبتقرر في انها تاخده معاها. فبتروح تشوف ان زوجة ابوها حامل وبتستغرب وبتتكلم على انها كانت حاسه عشان من اليوم اللي اتجوزوا فيها واداها خاتم وهم عايزين ده يحصل وانهم اتعهدوا على الحب الابدي مع بعض، وعمل كل حاجه حتى انه اقترض المال علشانها. وبتفتكر وهي في العزاء وبتلاقي ان الكل بيطالبها بالقروض اللي ابوها اخدها واللي بتقرر انها تسدده مكانه، وشايف ان الحاجه الوحيده اللي سابه ليها هو الدين، وكان اب عظيم. بس من جانب تاني ومن هنا جين بتيجي وبتكون مش طايقه تشوفه اصلا ولا طايقه تشوف شين عشان هي بنته، وبتمسك صورته من امها وبتفضل تبكي علشان عيلتهم بقت مفلسه حاليا. فبيعدي الوقت مع شين اللي بتروح تشوف مذكراتها ورسوماتها زمان وبتفتكر وقت ما كانت شغاله وبترسم نفسها وبتشوف الامهات مع اولادهم وفرحانين وبتزعل علشان يا ماما مش موجوده وبتقرر تاكل لوحدها، ده حتى تكلفه دخول الاكاديميه صعبه عليها وبتتكلف مال كتير وبتندم علشان لو كانت انضمت كانت هتلاقي وظيفه اصلا، وبتصبر نفسها وبتطلع تسمع دفاع هوانغ عن ابوها في انه اتضايق عشان كان ضامن خالتها اللي هي اساسا ما رضتش تعمل ده وعمل عشان يصلح بينهم، وان خالتها فلست وما رضتش تقول اي حاجه، وشين بتمشي ومش عارفه تروح فين عشان كل حاجه بتتقفل قدامها حرفيا. فبنروح لمون اللي بيفضل ينفخ في فقاعات وبيبهدل الارض للدرجه اللي هي شايف في ان تدخينه ارحم من اللي بيعمله ده، وبيكون مش حاسس بألمه خالص وشايف ان الشخص المفلس هو اللي بيكون متألم فعلا. فبيعدي اليوم مع انتقال شين وعيلتها لمكان تاني اقل علشان يعرفوا يسددوا المال، وبتروح تتخانق مع جين علشان مش عايزه تنام على الارض وبتخلي شين هي اللي تنام، وعلشان كده شين شايفه ان مشاركه الاوضه معاها هيكون حاجه صعبه عليها جدا، وبتقول ان الايجار في سول صعب كتير والحال انهم انتقلوا عشان يوغا تروح تعلم الرقص الاشخاص اللي عايزين يرقصوا رغم انها حامل، وبتفضل تعمل ده عشان تجيب المال لغايه ما بيغمى عليها على طول. فبيعدي الوقت وشين بتوصل لها المشفى وبيطمنوها عليها وعلى الطفل وبتكون بتهتم بيها على طول، وهي شايفه في ان الحمل في سن كبير كده بيسبب مشاكل الكل، وبتقرر انها تعملها كويس حتى من غير ابوها، ولما بتعرف ان ابوها زارها واداها يقطين بتفرح جدا وبتبكي وبتقول انها عايزه تساعد الست العبيطه دي بس مش عارفه ازاي اصلا. فبتتخيل اللي هتعمله وان جينا تخلص كل الطعام حتى طعام الطفله، وبتفكر في ان لو فضلت كده فياكلوا في بعض، وبتفضل مش عارفه تعمل ايه خالص. ولما بتشوف الدميه دي بتفتكر وقت ما كانت صغيره وهي مع ابوها وعايزاه يحاول اكتر مع الدميه وشايفه في انه وحش، بس بيفاجئها لما بيجيب لها الدميه وبيعرفها في ان الحياه بتتغير في ثواني ولازم ما تيأس عشان تشوف عمل. وبالفعل بتروح تشوف الاعلان ده وبتفتكر كلام جونغ صاحبتها عن ان الجواز المناسب هيغير حياتها، وبتشوف اعلان شونغدام وبتقرر انها تروح عشان تقدم ليه بالفعل. فبيكون قدامها 30 يوم علشان تأهل نفسها للتقديم، وبتروح بتحاول تمارس الرياضه وتعمل تمارين رياضيه على طول، بس بتكون شايفه في ان اللي بيحصل ده صعب عليها، والحنة مع الايام الكتيره بتتعلم تعمل ده وبتخس كمان زي ما هي كانت عايزه وبتفرح بشكل كبير. والحنة اول ما بتتحرك الزي الخاص بيها بيتقطع على طول، وعلشان كده بتروح وبتحاول تاكل بس بتكون تعبانه جدا وده من كتر مشروبات الطاقه اللي كانت بتعملها. ومن هنا جين بتجيب طعام كتير قدامها وبتاكل بشكل كبير رغم ان شين مش عايزاها تعمل ده وبتزعق فيها، وده علشان بتطلع غازات من كل مكان وعامله زي الحيوانات بتاكل الخضروات على طول ومش بتبطل
وبيبطل اكل طول اليوم. فبنيجي لاخر يوم وخلاص شين بتكون استسلمت على الاخر وبتروح تاكل من ورا جين، اللي اول ما بتيجي وبتشوفها بتشجعها على الطعام وبتحط كل حاجه فوق بعضها على طول وبياكلوا عشان يتخلصوا من الطعام ده بس ببطنهم. فبيعدي اليوم مع شين اللي بتفوق بتظبط نفسها عشان تقديم خاص بيها وبتحاول تحط مكياج عشان تبان انها طبيعيه وعاوزه تجري ورا حلمها، وبالفعل بتخلص وبتروح تلبس احسن ملابس عندها وبتاخد حذاء سوجين كمان وبتمشي وبتكون عامله زي سندريلا الفقيره وكل خطواتها زيها وهي ماشيه وبتكون مبسوطه جدا. فيو بيقدم لمون قائمه المرشحين اللي هيفضلوا معاهم فتره كبيره وبيكون صعبان عليه ومفكر انها تتجوز بس مش هتستحمل مون خالص اللي بيكون مش همه اي رومانسيه ولا هرمونات ولا حب، وبيتكلم على العمل بصوره طبيعيه وبيورث صوره اطفال اللي هو بيهتم بيهم وبيديهم مال، بس هو بيصدموا انه بيعمل كده علشان يخفف الضرايب بس مش اكتر وبيخليه يمشي على طول. فبنروح لشين اللي بتوصل وبتكون رايحه وبتشوف تشجيع جونغ ليها بس ان الحذاء بتاعها بيقع على السلم وبتكون نازله وده وقت طلوع مون اللي بيكون معاها الحذاء بتاعها وبيركزوا بعض هما الاتنين وبتفكر في انها قابلت راجل احلامها خلاص وابوها ساعدها بقى وكده، بس بيصدمها في انه يقضيها علشان كانت بتحاول تقتله وبتتصدم جدا وبيركزوا بعض هما الاتنين. سيف الحن بطلنا من الناس دي على الرغم انه غني بس مش بيعرف يضحك خالص ولا بيهزر. فبنيجي لمقابله موني تشامان بشين جيريم وقت ما الحذاء بتاعها وقع عليه وبيعرفها انه يقضيها بتهمه انها حاولت قتله وده بيصدمها بشكل كبير علشان هي مش عارفه ايه اللي حصل وان الحذاء بتاعها وقع على راسه وكان هيقتله وده بيعصبه وبيقرر يطلع ليها وبيروح يعرفها في انها عايزه ماله صح عشان ماله بيكتر كل شويه وبدل ما تضحك عليه تطلبه وخلاص، بس بتنكر ده وشايفه في انه مجنون ولازم ما تتدخلش معاه في اي حوار وعلشان كده بتعرف ان اللي حصل كان غصب عنها وبتتاسف ليه علشان ده كان حادث مش اكتر غصب عنها وازاي يفكر انها عملت ده عن قصد وتشتم فيه علشان هو ازاي يتكلم ويتعامل معاها كده اصلا. فبيكون رافض يرجع لها الحذاء بتاعها ومش عايز يسامحها وعلشان كده بتروح تتعصب عليه وبتاخد منه الحذاء بتاعها ده وبتيجي تزقه ولما بيكون هيقع بتمسكه على اخر لحظه وبيكون مذهول وبتعرف انها اتصرفت حاليا بحسن نيه وبكده انقذته وبيفضلوا مركزين في بعض هما الاثنين. وبكده دي اول مقابله بين شين ومون. فبيعدي الوقت وبتروح تحضر نفسها للمقابله ومش عارفه ازاي ياخد منها الحذاء قبل المقابله المهمه بتاعتها دي وبتجهز نفسها وعايز تهدي نفسها شويه عشان تتقابل وتبقى تتعامل بشكل كويس وتبتسم قدام اي حد، بس الابتسامه بتاعتها دي بتتقلب لما بتعرف ان مون هو مدير تنفيذي للمكان وبيعرف ان العالم ضيق قوي علشان هي جايه لمقابله اصلا ولازم يكونوا متقدمين لطفاء علشان يتعاملوا مع الناس وان لو في اسوأ فعمله ما ينهار يعتبر. وبيروح بيلاقي انها هاديه على غير عادتها ويسيبها تتكلم وبيكون مبسوط كتير. فبتروح تعرفه انها سمعت انه بيخاف من الموت وخايف على ماله اللي ملوش نهايه وازاي كانت بتسعى للوظيفه دي عشان هي بتعيش حياه صعبه وده مش عدل وبتزعق فيه وبتتمنى ان البرق يصعقه وبتخليه مصدوم وده اللي بيحصل في الحياه البريه ان اوقات الخنازير بتزعق في وش الاسود وبتاخد بعضها وبتمشي وبتخليه مرتبك من اللي عملته ده. فبيعدي الوقت مع مون اللي بيمشي بالمظله بتاعته دي واون وهيو بقى زمايله بيتكلموا عليه انه ماسكها على طول عشان خايف لحد يطعنه وشاكين ان فيها سلاح ولا حاجه. فبنروح لشين اللي بتروح تشرب مع صاحبتها جونغ وبتعرفها باللي حصل وان ازاي يكون شاب غني هو مدير التنفيذي وهي فقيره ازاي كده وشايفه في ان الحياه مش عادله خالص وجونغ عايزه ان حياتهم تكون زي الدراما ويقف حب الشباب الاثرياء بس بيكونوا شايفين في ان ده كله مش هيحصل وبتفضل شين تتمنى ان البرق يصعق مون اللي بيكون ماشي وده بيحصل بالفعل وبيفتكر كلامها وبيخاف على نفسه جدا وبيروح يفكر في كل اللي حصل وهو خايف وقاعد مش حاسس بحاجه اصلا وخصوصا وقت ما انقذته ومن الواضح انها اثرت فيه وده على غير المعتاد وباقي اصحابه بيستغربوا انه بيضحك لوحده كده فبيعرفهم في انه قابل بنت غريبه وبيعرفوه انه ممكن يكون ده ضربه قاضيه ليه وده علشان بتفكروا بالحقيقه. والحان حتى بعد ما مون بيروح بيفضل يفكر فيها وكل شويه يشوفها جنبه وبيركز فيها كتير ومش عايز يتخيلها خالص وبيكون مرتبك وبيقنع نفسه انها مجرد صخره زي ما بيشوف باقي الستات وبيروح يتمرن بس حتى هو بيتمرن بيشوفها قدامه وهي بتقول اسمها وبيقوم يجري عشان ينام على طول وهو معاه مظله راس الاسد دي وفجاه بيلاقي السرير بيتهز وبيشوف انها بتتنطط عليه وبتلعب وشايف انه اتجنن بيها علشان بيشوفها في كل مكان كده. فبيعدي اليوم مع مون اللي بيكون لسه معرفش ينام طول الليل وكل شويه بيشوفها جنبه حرفيا للدرجه اللي بيخبي نفسه بس هي
بتجيله في كل مكان بيروح فيه، ومن الواضح ان دي بداية حب من مون لشين ومش عارف، وبيقرر يشوف سيرتها الذاتية ومش عارف هي ليه بتجيله علشان هي مش مميزة قوي كده في اللي مأثرة فيه قوي كده ولا تكون عملت له ساحر. فبنروح مع شين اللي بتروح تفطر لبن على الصبح وبتكون حباه جدا، بس فجأة بتلاقي رسائل كتيرة من التأمين والمال اللي عليها والقروض، وبتكون مفلسة على الآخر، وفجأة رقم بيرن عليها بتستغرب منه، بس في الحقيقة ده بيكون رقم مون وبيعرفها بنفسه وبيدعيها لنعيمة شنغدام، بس بتتريق عليه علشان يتأسفت ليه ولا يكون عاوز يتشتم أصلا ومش حابة إنها تشوفه خالص في أي مكان. فبيعرفه إنه بيتصل بيه عشان يعرفها إنها اتوظفت، وطبعا بتتفاجئ ومش عارفة بيوظف الأشخاص اللي بيشتموه ولا إيه. فبيعرفها في إنه خايف لا تعمل عليه لعنة ولا حاجة، وشايف إنها مضحكة وبتستغرب منه طبعا ومن كلامه، وبتقوله إن المثل بيقول لو بيتعاملوا مع مجنون فيحتاجوا مجنون أكتر منه، ولما بيحتاجها بتعرفه في إنها مش هتشتغل ببلاش ولازم يدفع لها كويس، وبتقفل في وشه، والحال إنها بتكون فرحانة جدا وشايف إن أبوها ساعدها. فبنروح لمون اللي بيكون شايف نفسه وسيم وبيروح يختار الملابس والاكسسوار اللي يلبسها علشان يقابل شين في يومها الأول، وبيكون مهتم قوي بنفسه وعاوز يختار ملابس بتعجب البنات، وبيختار بالفعل الملابس الغريبة دي وبيفضل يغير ملابس كتيرة، وبيقول إنه مش بيعمل كده عشان تعجب بيه وخايف لا تقع في حبه علشان وقتها حياتها تتعقد أكتر من الأول، وبيروح يجرب أي ملابس عشان ما تحبوش، وبالفعل بيروح وهي متابعاه وبينزل وبترحب بيه على طول وشايف إنها كويسة على غير عادتها، وبتعرف إنها كده عشان محتاجة للمال وممكن تكون زي ما هو عايز طالما الموضوع في مال، وده اللي هو بيستغربوا منها، وعلشان كده بتروح وبتشوف إن هو لابس حزام العفة اللي بيكون مش بيتعامل مع الستات خالص، وبتخليه محروق من نفسه وبتمشي وهو بيستغرب منها كتير، فبيروح يقدمها لباقي الموظفين الخاص بيهم وبيقرروا يجتمعوا سوا، والحال بيكون عندهم طقوس غريبة وبتضحك عليهم علشان ازاي البالغين يعملوا لعبة الأطفال كده، والكل بيروح يعبر عن حلمه واللي عايزه، وبتصدم الكل لما بتقول إنها عايزة تكون سندريلا، وبيفضلوا مركزين فيها جدا، وحتى مون لما بيروح مكتبه بيفكر فيها وشايف إنها غريبة عن أي بنت قابلها قبل كده، فهو بيروح يعرف شين في إن البنت اللي كانت قبلها كانت عايزة تكون سندريلا ومشت، فازاي تقول كده من أول يوم أصلا، فبتقول إنهم طلبوا منها تقول على طول، فقالت حلمها بدون تفكير وبيستغربوا، بس فجأة مون بيقرر يقابلها وبيقول إنها خدعته علشان هي يائسة علشان جاية إنها تتجوز وإنه بيكره الأشخاص الطماعين كده، فبتعرف إن ده حلمها بما إنها بتحاول كسب المال، وبيقرر يتحداها علشان يشوف لو هي تقدر تشتغل هنا ولا لأ وانها تتبع المتعه بتاعتها، وبيفرحوا هما الاثنين وبتقول ان بيتابعها وبيروح يمشوا هما الاثنين سوا وسط متابعه هيو اون وشايفين في انهم يعملوا مشكله، واللي بيروحوا يركزوا ببعض اصلا وعينهم بتكون بتطلع شرار، والحال انهم بيروحوا بيقرروا اذا كانت هتشتغل ولا لا، وده على مين اللي يشرب اكتر، وبيتحدوا بعض هما الاثنين وبيقولوا انه مش هيخسر قدامها ومش بيسكر خالص، فشين بتكون شايفه في ان الكحول ده مكمل غذائي ليها واعضائها سليمه وهي اللي هتكسب في الجدال، وكل واحد بيقول انه مش هيتسال مع التاني علشان هو ما يعرف هي من عيله عامله ازاي. فبنروح لسوجين وهي مع جين وشايلين انابيب وماشيين عادي، وده عشان هي خدت اجازه، وجين بتكون فرحانه بيها جدا علشان هي حاسه بملل في البيت خصوصا ان امها حامل وشايفه ان شين تبع مصلحتها بس، فبنروح لشين اللي بتكون مش عارفه تفتح ازازه الكحول وبيسخر منها علشان هي كده في الاول يبقى تعرف تشربه ازاي، وبتحداها على مين اللي هيفوز فيهم، وبيقرروا يلعبوا ريست وبتكون مش قادره حتى تنزل ايده، وده بيضحكوا علشان هي مش قادره حتى انها تكسبه حتى لو بدل الاثنين، ولما بتشوف ضوافره بتقلق عليه علشان هي مصابه، فبيعرفها في ان ده مش منها خالص، وعلشان كان بيفتكر وهو صغير وقت ما وقع واتأذى، وبيحزن كتير علشان هي من ساعتها وهي بتألمه جدا وبيضيع الامر، فبتنجح انها تفتح الكحول وبتروح تشرب فيه على طول، وبتكون مش مهمه اي حاجه للدرجه اللي مون بيقلق منها كتير علشان بتطير كل حاجه حوالين منها، وحرفيا بتبدا تبلع اي حاجه، ناقص بس تبلع مون والناس اللي حوالين منه علشان تبان انها كسبت، ومون بيترجاها علشان زي في ثقب اسود حصل، وبتبلع كل حاجه حرفيا، ولما بتخلص مون بيستغرب منها جدا فبيستعد للشرب، ولما بيشرب مش بيستحمله خالص وشايف انها حوت باللي عملته ده، وشايف انها مصره على الفوز وبكده هي تتعين ومش هترضى خالص مهما حصل علشان ده وعده ليها، وبيقرر يمضي العقد ومستغربه من اللي بيحصل ده وبتضحك وبيمضي بالفعل، وبتفرح طالما تاخد منه المال حتى لو ده يزعجها، وبتقول ان هدف حياتها انها تكون سندريلا
فيلا وبيضحك عليها، بس هي بتكون شايفه في ان الزواج هو الطريقه الوحيده علشان تخرج من حياتها دي اصلا، وبتستغرب ان عمره ما وقع في الحب قبل كده وصعبان عليها وعايزاه يحب علشان الحب حاجه كويسه. فبيعرفها انه بيحب نفسه ومعاه حب كبير ومكتفي بيه، وبيقول انه مش حاسس بملل عشان هي كده معاه دلوقتي، وبيركزوا ببعض هما الاثنين، في حين ان اونو وهيو بقى الطاقم بيكونوا بيفرحوا ومستغربين من تاخر مون اللي بيكون بيشرب مع شين وحابب الجو ده عند نار الهان ومش عايزه تمشي، بس في الحقيقه بتكون عاوزه تدخل الحمام ومش قادره حتى تمشي وعايزه توصل بسرعه ومش قادره تمشي خالص. ولما بتعرفه بيستغرب علشان اقرب حمام بعيد جدا عليها وبيزعق فيها علشان كان المفروض تفكر الاول ومش عارفين يعملوا ايه، وبتحاول تتماسك وبترفض انها تعمل اي حاجه وعايزه يمشي وهي تتصرف، بس بيكون رافض وعاوز يساعدها وعاوزه تروح الغابه وخلاص. وفي الاخر بيمشي وهي بتفضل تتألم، بس نمون بيرجع لها وبيقرر يديها المظله بتاعته عشان تمسكها، وبيقرر ان يشيلها ويجري بيها، وده وسط استغراب الكل وعاوزه تستحمل علشان لو عملت حمام عليها يقتلها، وشايفه في النوم لاقيين على بعض، فبيوصلها الحمام وبتروح وهي على اخرها حرفيا، فبتخلص وبتطلع وهي كلها ثقه وفرحانه جدا، بس بتتصدم لما بتشوف ان مون مستنيها ومش عارفه تواجهه ازاي بعد كده، بس بتفتكر وقت ما كان شايلها وبيجري بيها وكانت حابه ده جدا، وبتكون شايفاه كويس كتير ولسه مش عارفه تقابله ازاي برضه، وبتتكلم عليه وبتقرر انها تروح له وهي محرجه، وبيستغرب منها وبتقول انها الفايزه علشان خدت الوظيفه، وفجاه بتيجي البنت دي وبتنادي عليه واللي بيكون اسمها دان بتلومه على انه مش بيرد عليها، وشايفه انها خطيبته وعرفت تحدد مكانه، وبتفكر في انه راجل وحش ولا لا، وبيفضلوا مركزين في بعض هما الثلاثه، بس بتتصدم لما بتعرف انها بتقول على نفسها انها خطيبته، وبتكون عاوزه تمشي عشان تسيبهم لوحدهم بقى وكده، وبتروح تودعه وبتجري على طول، ودان بتعرفه انها جت لهنا عشان خاطر عيونه، وبتكون مبسوطه كتير رغم انه مش عايزها اصلا، بس بتزعق فيه علشان هي جت عشان مش بيرد عليها، وان اللي بيعملوا ده مش كويس بما انهم مخطوبين، وبتتضايق عليه جدا، واللي بنعرف ان ده اتفاق اصلا عشان يكونوا مخطوبين عشان يفضلوا عزاب على طول، فبيعرفوا انها بتطلع له كل لما يحاول يتقرب من اي بنت اصلا، وشايفه في انها لو عرفت الكل ولغوا خطوبتهم ده هيكون احسن ليهم، وشايفين في ان يحصل مشاكل لو اتجوزوا هما الاثنين، وبتحذره عشان لو مردش عليها وعلى مكالمتها فهتجيله وهتكسره على طول. فبنروح لشين اللي بتفكر في اللي حصل ومش عارفه طالما خاطب مش بيبين ده ليه، وفي وسط ما بتتكلم جين بتسمعها وعايز تعرف هي بتتكلم عن مين، فبتعرف ان الراجل بيتجمل عشان يعجب البنات ومش عايزاها تكون ساذجه وتهتم بنفسها علشان العالم واسع وفي اسرار كتيره فلازم تحترس منه، والكلام ده مش بيعجب شين طبعا، اللي بتروح تفتكر وقت ما كان شايلها وبيجري بيها ومش عارفه هو جسمه كده ليه علشان اكيد بيتمرن باستمرار وبتفرح جدا، فانا بيكون مون مش عارف ينام بعد اللي حصل وعلشان كده بيقوم وبيقرر انه يتمرن شويه حلوين كده، بس كالعاده بيفتكر اللي حصل مع شين وقت ما كان شايلها وعايز يمشي بسرعه وبيفضل مش قادر يتملك نفسه برغم قوته الكبيره دي. فهنا شين بتروح تتكلم مع جونغ اللي مستغربه ازاي اتوظفت وشايفه في انها كوميديه جدا، واكيد مون لما شافها اتصدم من اسلوبها ده علشان هو يعتبر امير في تشنغدام، وبتقول ان ممكن يحصل بينهم حاجه، وبتعرف انها عملت فيديو على اليوتيوب وعايزاه تدخل تتفرج عليه، واللي بتروح تسمعه وبتلاقي في انها بتبالغ بشكل كبير في المقطع اللي نشراه اصلا. فبيعدي اليوم مع دان اللي بتروح وبتكون مع ابوها وبيرسم وبيكون عايز تركز معاه خصوصا انه رسام وشايف انها مخطوبه راجل ناجح والشركه بتاعته ماشيه كويس وعاوز يعرف هما قرروا يتجوزوا امتى، وده اللي بيصدم دان وبيستغرب منها وبتعرفه انها ما اتعودتش ترفع صوتها على اي حد ومش عايز تعلي صوتها عليه علشان هي بتحاول تكون لطيفه كتير، وبتتحول حرفيا وبتسكته وبتكون معرفه انها مش هتتجوزه مجرد شريك، وبتروح تبان في انها متعصبه جدا وبتفضل تصرخ لدرجه اللي اي حد من رجالته بيخافوا منها ومن اسلوبها ده اصلا. فنامون بيوصل ولما بيشوف شين رايحه بيفرح وبيروح يوقفها على طول وبيكون عايزه تشكره بسبب مساعدته لها امبارح وانها من غيره كانت هتعمل حمام على نفسها، وعلشان كده بتلومه علشان ما عرفهاش عن خطيبته وشايف انها مش هتعجبه خالص وهي مش نوع المفضل بقى وكده ومش هيعجب بقى خالص، فبتتضايق عليه علشان هي مش هتتقرب منه اصلا وبتفضل تزعق فيه، وفي الاخر بتشكره على مساعدتها ليه امبارح وبتقول انها مش هتتجوزه ولا تعجب بيه خالص حتى لو تفضل وحيده على طول. فنروح لشين اللي بتروح تلبس الزي الخاص بيهم وهي بيستغرب انها نجحت انها تشتغل هنا وتتغلب على مون اصلا وعاوزاه يعلمها ازاي تتعامل مع الاغنياء ويعرفها عن الاماكن في تشنغدام، وبالفعل بياخدها بيعرفها عن اماكن الملاهي اللي موجوده واللي بيرفعوا عن نفسهم فيها، وبتلاقي ان مون فيها وبيلعب وتتخض منه، فبياخدها للصاله الاجتماعيه والمعرض الثقافي اللي موجود وبيفضل يعرفها عن اللوحات
لغايه ما بيوصل لصوره مون، وبتضحك عليه علشان يعتبر روح المظله لغايه ما بياخدها لاماكن المقابلات واللي فيه ممكن تقابل اي حد. ومون بيروح وبيصد اي تقرب من البنات ليه، وبيعرف ان بيشوف البنات زي الصخور مش بيأثروا فيه خالص، وبتستغرب عشان هو كده غريب جدا. فبيكون عايزه تكون كويسه في الفندق وشايف انها تعرف تتكيف بشكل كويس معاها، وبتروح ترحب بالشخص ده واللي بيكون جديد وشايف انها جديده، وده اللي بتاكده. بس نمون بيجوا بيعرفوا في انها لسه ما اتضربتش وما تعرفش اي حاجه، وبيقرر ياخدها عشان يدربها بنفسه. فدان اب توصل وهي مع اون وشايف انه ماشي مع شين، وعلشان كده بيعرفها في انه عاوز يعلمها الادب عشان جت من اول يوم قالت انها عايزه تتجوز راجل غني وتكون سندريلا، فعاوز يحطم احلامها السخيفه دي اصلا. بس دان بتستغرب عشان هو كان معاها امبارح برضه وبكده ومراقبها، فبياخدها المكان اللي بتستغرب منه برضه، وبيعرفوا انها موظفه بتاعته وعايزه تشتغل زي ما هو عايز من غير قلق، وبيروح يعرفها باللي هتعمله اصلا. وبتلاقي انه بيغسل قدامها وبتفرح وشايفاه كويس في الغسيل، فبيقوم يعرفها في انها اللي هتعمل ده، وبتفضل تتجادل معاه رغم انه عايزه تخلي ملابس دي بيضه من تاني وانها مش هتروح غير لما تخلصهم، وبيمشي على طول. فبيعدي الوقت وبتروح تغسل، بس ندى انقبض جيلها وبتستغرب انها موجوده هنا، وبتعرف انها سمعت انها جت عشان تتجوز ولازم طالما عايز تعمل ده فتروح لجناح الرغبات، وبتستغرب منها. فمن بيروح لباقي الموظفين ومش عايزين يكون قاسم عشان بما انها لسه جديده علشان هو ما كانش كده في الماضي، بس بيكون شايف انه بيعمل ده عشان يدربها. فبنروح لشين اللي بتروح تسمع اغاني وهي بتنشر ملابس دي، وبتفضل مركزه معاه ومستمتعه وهي بتنشر ملابس بعد ما غسلتها كده. وفجاه مون بيجي وبيشوف انها بترقص وشايف انها مستمتعه كتير باللي بتسمعه ده، وبيقرر يروح لها من غير ما تسمعه وبيفضل مركز فيها. وفجاه بيشيل السماعات منها وبيسمع الاغاني دي معاها، وعلشان كده بتركز فيه وبيركزوا بعض هما الاثنين. وفجاه اعلان بيجي بيتكلم عن ان في اتنين مع بعض، وبيستغربوا لما بيسمعوا الاعلان واللي بين اتنين متجوزين اصلا، وبتكون عايز تاخد منه السماعه بس بتقع فوق في اللحظه دي وبيقعوا فوق بعض، وبيفضل مصدوم منها وهي كمان بتفضل بصاله ومش عارفين ايه اللي بيحصل معاهم ده. فبيقوم على طول وهو مرتبك ومش مصدق انها وقعت فوقه، بس بتنكر علشان هي كانت عايزه السماعه وشايف انها مش بريئه زي ما كان متوقع، وخصوصا بعد اللي سمعوا ده. فبتعرف ان ده صوت صاحبتها سجلته وعملت كده عشان هي مش لاقيه عمل حاليا بما انها مقضيه صوتيه، وبيستغرب منها وشايف انها عملت كل حاجه طلبت منها، وبتعرض عليه انها تاخد مهام محدده علشان هي مش تعمل اخطاء زي ما متوقع، وشايفه انه غريب كتير. فبتروح تقرب عليه وبتعرفه انها مش مؤذيه خالص وبتضحك وبتحاول تاثر عليه، وعلشان كده بيروح يخبي وشها وبيعرف انها بس اللي بتفكر كده، وبيمشي على طول وشايف انه لئيم. فبيكون ماشي وبيشوف الاعلان وفجاه بيلاقي دنقاه قدامه وبيتصدم. فبتروح وبتكون عايز تعرف هو معجب بشين ولا لا، وشايف انها منحرفه جدا ومش عاوزه تهينه خالص. فدنقاه عايزاه يثبت ده ويخليها تستقيل من هنا بما انه يخليها سندريلا ويجوزها لاي شخص وخلاص، وده اللي بيكون مش عارف يحققه ازاي، وشايف انها مقلقه كتير ومش عايز يشوفها كتير قدامه وبيصدم دان على طول. فبنروح لشين وهي مروحه ومش قادره تمشي بسبب العمل الكتير اللي حصل، وبتندم على انها اشتغلت وعايزه تتجوز. اما مون بيجي وبيسخر منها علشان هي كانت عايزه تشتغل في العمل ده، وبيفضل يتريق عليها وعايزه تتبع سعادتها وبيمشي على طول، وده بيخليها تشتمه. وبتلاقي ان الاشخاص بيراسلوها علشان بتبعت ليه المال، وبتكون مش عايزه تقضي حياتها كده على طول. فبتمشي بتفكر في كلام دنقاه عن جناح الرغبات وانها ممكن تخاطر ب$1000، وبتروح تفكر في جين اللي بتكون بتزرع النباتات دي، وبتروح تطلب منها المال وترجعه لها من تاني، وده علشان هي تتمنى امنيه تغير حياتهم. وجين بتستغرب من اللي حصل ده علشان هي ازاي تتمنى امنيه وتضيع عملها عليها. فشين بتعرف انها عايزه تتجوز وتحقق حاجه من حياتها، وشايف ان بسبب الماضي انها ما دخلتش الاكاديميه حياتها اتغيرت وبقوا فقراء جدا ومش معاهم حتى يشتروا بيت، وده كله بسبب دفع ديون ابوها اللي كان بياخدها عشان امها. وبرغم كل اللي بيحصل بس هم حبوا بعض هما الاثنين، وبترفض تتكلم مع جين في اي حاجه وبتمشي. فبنروح لمون اللي بيوصل وبيروح للشخص ده واللي بيكون ابوه اسمه هيون، واللي بيروح يمسح وشه من اللي فيه وعاوزه يتجوز بما انه معاه مال كتير هو سايبهوله، وبيقول كلامه والحان بيكون عكس ابوه هيون اللي بيغازل البنات حتى رغم انه تعبان اصلا، وبيخلي مون مستغرب منه جدا وبيروح يودعه وبيمشي. فبنروح لشين اللي بتروح بتستعد لزيارة سوجين عشان تاخد منها المال وهي في المشفى، وبتروح بتستغرب منها اصلا بس بتقرر انها تمشي عشان العمل. ولما بتمشي زميلها ده بيكون عاوز يعرف هي جايه ليه، وبيعرف انها جايه عشان تستلف منها المال، وبيقرر يديها المال بس بشروط. وبالفعل بيكون طلب مقاس خاتم سوجين وعاوز يجيب لها خاتم الماس كبير علشان يتقدم ليها ويتقرب منها، وبتروح توصل للخاتم بتاعها وبتفرح وشايف ان اللي هيحصل ده فوز للكل عشان يعيشوا بشكل كويس، وبتروح تجيب له خاتم وبيديها المال وبيمشوا. وشين بتفرح جدا عشان بقى معاها مال، فبتروح للمكان الغريب ده وهي خايفه، وفجاه الست دي بتطلع منه وبتروح
بترحب بيها وبتعرفها في ان في شخص من شونغدام وصاها بيها وعايز انها تتجوز وتغير حياتها وتكون محبوبه وفيها حب كبير وتتجوز من راجل كويس، بس حاليا مش معاها مال ومش هتقدر تقدم حاجات كتيره. فبتعرفها في ان الحب بيجي فجاه للشخص وان جن الحب مش بيعرف يرمي اسهمه كويس ولازم تستنى. فبنروح لمون اللي بيسمع صوت جونغ اللي شين كانت بتسمعه وبيكون مكسوف وبيفتكر كلام دان انه مش بيحب شين وبيقنع نفسه انها مش جذابه ليه، بس الحانه بيتخيلها على طول وبيتصدم جدا وشايف انها خطيره. فبيعدي اليوم مع تقديم شين الطعام لهوانغ وجين وبتلاقي ان سجين مش لاقيه خاتمها وبتتصدم وبترفض تتكلم عن المال اللي كانت عايزاه وبتمشي. فبتروح العمل وده وقت وصول مون ليها وبيكون وصلوا بدري وبيعرفوا انه يغير مهامها بما انها عايزه تتجوز وشايف انه بيقلل منها ولما بتقرب منه بتنجح في التأثير عليه وبتكون اصغر حاجه من شين بتعملها بتأثر فيه بما انه كان بيبعد نفسه عن البنات على طول وبيبعد عنها ومش عايزه تقرب منه خالص وبيمشي وهو مرتبك. فشين بتروح بتفكر في ان ريحتها وحشه وده اللي مون شمها فيها ولا ده ريحه الفقر وبتفضل تبص لنفسها وبتحزن من الفقر ده. فبتطلع وهيو بيستغرب منها بس بتفتكر كلام الست بالورقه اللي معاها واللي بتقراه عشان مصيرها يتغير وبتعمل ده بالفعل وبتتمنى العريس. وفجاه الورقه بتطير وده وسط دخول الشخص ده وبتروح ناحيته وعاوزه توصل لها بسرعه قبل ما حد يشوفها وبتروح له وبتلاقي انه شخص وسيم واللي اسمه بايك دهونغ وبتفرح جدا منه علشان هو وسيم جدا وده تحت انظار من مون وهو متضايق وشايفه في انه وسيم وبتتفاجئ منه. بس هنا بتشوف الورقه اللي معاها واللي بيكون فيها راجل جسمه كويس وبترتبك وبتاخدها منه بس بتقطع الزر بتاعه وبتتاسف ليه بس بيكون شايف ومستغرب من الكلمه اللي موجوده في الورقه وبترفض انها تخليه يقراها اصلا. وبتشوف ان دهونغ ساري ولطيف جدا ولما بيبان قدامها بتكون شايفاه انه كويس جدا اصلا وبالفعل بيروح يطلع الخيط عشان يخيط الزر ده وشايفه في انه راجل ورقيق في نفس الوقت وبتفسر كل حاجه فيه وشايفه في ان ده راجل احلامها بقى وكده. وبيخلص وبيقوم يلبس عادي وبتفكر في ان ممكن امنيتها تكون اتحققت. فهيو بيجي وبيكون هيعرض على ان يوروا له مكان بس شين بتاخده وبتقرر ان هي اللي تعمل ده بما انها اتعينت في المكان وبيكون مش مصدقها بس بتتضايق عليه. ومن هنا مون بيجي وبيتابع وجود دهونغ علشان دي اول مره ليه هنا وبيفتكر وقت ما كان مع شين وبيكون متضايق على الاخر وبيقرر يروح له اصلا. وبالفعل بيروح يتقابل معاه وبيبان انهم مستغربين من بعض وبيتحدوا بعض وبيطلع المظله بتاعته دي. فشين بتيجي وبيكون رافض انه يخليها توروا له المكان ومستغربه كتير من انه غير كلامه. فهونغ بيعرفوا ان عايزها عشان هما بقوا اصحاب خلاص وشايف انه لطيف كده. وبالفعل بتروح تتامل فيه طول ما هو قاعد وبتفكر في عمره ومستنيه وبتفكر هي تتجوز واحد عامل ازاي وتعرف ان عنده 30 سنه وبتستغرب عشان باين في انه صغير. فبيعرفها في انه كده عشان بيستمتع بحياته وانه اصلا مخرج سينمائي وبيكون مشهور بدرجه كبيره. وبتفرح انه قاعد قدامها كده عادي عشان هي معجبينه وبيكون جه هنا علشان في شخص اقترحه عليه وشايف انه سمع انه صعب يكون هنا على طول ولازم دعوه وبيكون هيمشي بس بتوقفه وبتكون عايزه تعمل استثناء ليه بما انه شخص مميز بقى وبتتحدى انها تخليه يقعدوا هنا بسرعه. فنروح لدنقاء اللي بتكون عند مون ومستنيه ان شين تبقى سندريلا وتمشي بقى بكده وتفضل تضايق فيه اصلا. فهنا شين بتوصل له وبتعرف ان دهونغ عاوز يكون عضو في تشونغدام وشايفه انه مش سهل يفضل على قمه الانتظار علشان هو مخرج سينمائي مشهور. ودنقاء بتوافقها وبتسالها لو هي معجبه بيه فبتاكد ده وبتقول انهم لو رفضوه فهيفضل تاكل وتبكي طول اليوم وعاوزاه يكون موجود وده بيعصب مون وعلشان كده بيمشي دان على طول وبيروح يتضايق عشان هو ليه يقبله اصلا. فبتعرفوا انهم اتحدوا بعض عشان هي عايزه تكون سندريلا فبلاش يقف في طريقها وعاوزاهم يجربوا اذا كانت هتعرف ولا لا. فبيكون مش عارف هي كده ازاي فبتاكد ليه في انها مش هتتخلى عن حلمها وعلشان كده بيوافق انها تعمل اللي عايزاه بس تكون بعيده عنه وبيقرر يوافق على ان دهونغ ينضم لتشونغدام وبتفرح وبتشكره وبتمشي على طول. فبتروح تمشي مع دهونغ وهي مبسوطه وفجاه بتعمل نفسها في انها تقع فبيمسكها وبتكون دي خطه منها اصلا عشان يتقرب منها وبيكون ده كله تخيل ومش عارفه تعمله خالص. فمون بيروح يقابله ودهونغ بيكون هيرحب بيه عشان قابله على طول بس مون مش بيعبره وبيخليه مستغرب جدا. فبيروح يطلعوا ومون بيكون بيتابعها وبتستغرب فبيعرفها في انه كده عشان ريحتها وحشه ولازم تبعد عنه وبيبعدها. فبتقع عند دهونغ اللي بيقول ان ريحتها جميله وبتغزل في جمالها وبيمشي على طول وبيديها حلوه كمان وبيقرر يشتري لها كل حاجه هي عايزاها واللي بتفرحها وتفضل شايفه في انه بتقرب منها على طول وبتكون واقعه في حبه حرفيا. فبتمشي وبتكون عايزه تشوفه في الحفل بس مون بيفوقها علشان مش هتشوفه ولازم تفصل بين العمل ومشاعرها الشخصيه وبيكون بيحبطها على طول بس بتكون مبسوطه علشان هي تتقابل مع حبيبها بقى وكده. ولما بتلم شعرها مون بيركز فيها وبيكون اقل حاجه شين بتعملها بتعجبه جدا ومن هنا بيفوق نفسه وعايزه تمشي من قدامه وبيروح يخليها تعمل طلبات
طلبات جديده وتغير اللوحات دي علشان ما يعملوا معرض جديد، وبيفضل عاوز يشغلها وخلاص علشان ما تفكرش بدهونغ والحال انه سجل دهونغ عشان هي معجبه بيه، وبيقرر انه يعرفها على فنان رسام وبيديها الكارت بتاعه واللي بيكون صاحبه اصلا، فبتروح تعترض عليه علشان الفن مش مجرد فرصه، ولما بتقرب منه بيبعدها بالمظله بتاعته دي واللي شايف انه فخور بيها، وبتكون ناويه انها تسرق المظله بتاعته بس يو بيحذرها علشان تخصها بالرئيس جو، ومن هنا بتفكر في انها مظله متوارثه بتجيب لهم الثروه والحظ كويس، وبتفكر في انها تاخدها منها شويه، وبتفكر في ده رغم ان مون يستحيل يفرط فيها اصلا، خصوصا ان مون عمل حاجه غريبه وهو ان يقبل شخص بسرعه كده، وبيقرر اون وهيو انهم يساعدوها علشان تتقرب من حلمها، وبتفرح انهم يساعدوها وهتعزمهم على الطعام، وبالفعل هيو بيروح يطلب الطعام اللي حبه واللي بيكون مبسوط كتير بيه وبياكل قبل ما حتى يوصل ليهم، وشين بتفرح جدا بيها علشان البيتزا دي كويسه جدا، فبنروح لمون اللي بيروح يتدرب وبيفكر في ان ازاي شين تحب واحد اول ما تقابله كده، وبيفتكر وقت ما قابلت دهونغ وكانت واقعه في حبه، وبيشوف ان اللي اتدرب معاه هو هونغ وبيهزمه على طول من اول مره، وبينجح في هزيمه معلمه على طول، فبنروح تجمع فرق العمل وبيروحوا يرحبوا بالشغل ده واللي بيكون فنان صاعد، وعندهم فوتشنغدام وعايزين يرسم بنفسه وبيشجعوه وبيفرحوا جدا، ومون بيشوف ده وبيلاقي ان شين فرحانه والكل معاه على طول، وبيلاقي انهم بيتكلموا على الطعام اللي بيحبوه واللي عايزين انهم يرسموا حاجات مختلفه، بس بيكون مش هيعرف يعمل ده وبيحاول يقنعوه بيه، ومون خايف لا تلغي اللي هو متفق معاه عليه وبيمشي، فبيروح يركب العربيه ودن بترن عليه وبتكون عايزه تقابله عشان يتكلموا، فبيعرفها انه يروح في مكان هي مش عارفاه وده كان بيروحوا من سنين كتيره، فبنروح لشين اللي بتكون قاعده وسهرانه على اللاب، وبتتخيل وقت ما قابلت دهونغ وبتتكلم مع بابا ان ممكن امنيتها تكون اتحققت المره دي علشان ده اول مره يحصل لها اصلا، وجين شايفه في انها مجنونه علشان بتتكلم مع دميه اصلا، وهي اساسا بتكون بتتكلم مع زهور، وبتلاقي في انها بتاكل الحلوه اللي خدتها من هونغ وبتروح تتضايق عليها وبتشتمها، وعلشان كده جين بتروح تجري وراها وعايزه تضربها، فبيعدي اليوم مع تشونغدام اللي بيعلقوا في اللوحات دي واللي بتعجب شين جدا وشايفه في ان الرسام ده كويس جدا، ويو كمان بيكون معجب بيها وبتستغرب ان مو ما جاش العمل النهارده، وبتفضل تفكر فيه في ان بيتجنب مقابلتها بسبب ريحتها، وشايف ان ده بيحرجها علشان يا ست في النهايه وكل واحد فيهم بيفضل يتضايق ويتكلم على التاني بشكل وحش، ومون بيفضل شايف انها ازاي تعجب بحد كده وبتكون هي مش مستحمله سخافته دي وهتستقيل قريب، وبيتمنى في ان ده يحصل اصلا، فبتروح وبتروح تتفرج على دراما مع جين وهوانغ، وجين بتكون متاثره جدا علشان الدراما دي بيحب واحده تانية غير حبيبته، وعلشان تضايقه بتروح لحد تاني على طول وبيكونوا مزولين، وهوانغ شايفه في ان في زواج سعيد موجود، وفجاه الدكتور جون بيرن عليها وبيعرفها في ان سوجين رفضته وبيفكر في ان يشتري لها خاتم احسن، فبتعرف ان المشكله مش في الخاتم علشان سوجين مش بتحب الحاجات دي ومش عارفين يعملوا ايه، وبيهددها انها لو ما ساعدتوش فكده تدفع له المال على طول، وعاوزه تعرفه ايه هو المفضل لسوجين، فبتعرف ان امها هي الحاجه المفضله عند سوجين اصلا، فبنروح لمون اللي بيروح للبيت ده اللي من زمان وبيشيل كل حاجه، ومن الواضح ان ده بيت ذكرياته، وبيروح يشوف صوره امه واللي شايف ان شين شبهها وعلشان كده بتشد ليها، وفي نفس الوقت بيكون مش طايقها، فبيعدي اليوم مع شين اللي بتكون بتجهز النور من مكان عالي بس في شخص بيجي من وراها واللي بيكون هو دهونغ وبيقرر يشيلها قبل ما تقع، وده بيفرحها وبيركزوا بعض هما الاثنين، وبتكون مبسوطه علشان هو كده بيعملها برومانسيه، ويو بيجي يطمن عليها بس هي بتكون شايفه في انه مثالي ليها اصلا، وبتكون مكسوفه منه وبتمثل قدامه انها رقيقه، وبتروح تشوف ان الرسام مش عارف يعمل اللي قال عليه، وعلشان كده بتروح له جري علشان هي كانت عايزه تعجب دهونغ، وبتروح له وبتشوف انه لسه موجود وبتوصل له وعاوزاه يعمل اللي قالت له عليه، ولما بيهرب منها بتروح تجري وراه على طول لغايه ما بتتعب، وعلشان كده بتعمل نفسها زي الكلب وبتسرع نفسها وبتجري وراه على طول، وبيكونوا بيضحكوا حرفيا، وكل شويه بتقرب منه لغايه ما بتمسكه بالفعل، فبتروح تتكلم معاه وبيكون مش بيحب حد يأمره يرسم اي حاجه، فبتعرفه انه لازم يسمع الكلام ويكون ناجح وكويس، وبيشوف انها بتتكلم زي الاشخاص الكبيره وبتقرر ان هي اللي ترسم، وبالفعل بتروح وبترسم وبتكون بتستعيد مهاراتها من زمان وحابه ده جدا، فبنروح لمون اللي بيكون نايم ولما بيفوق بيتخيل شين قدامه وبيتصدم، فبتعرفه في انها حابه تتقرب منه وبتلمسه علشان كده بيروحوا بيعرفها في انه يتساءل معاها ويمنع نفسه علشان مش حابب تقربها من دهونغ وبيكرهه، فبتعرفه انه يبقى يعترف بحبه لها احسن،
جدا وبتقوم بتحاول تخليه يعترف بده، بس انا بيفوق وبيلاقي انه بيحلم وبيتصدم عشان كان عايز ده يكون حقيقه. فبيروح هو مع شين وبيشوف اللوحات وبيحاول يتقرب منها وعاوز يعرف ليه اشتغل بشكل كويس في المعرض ده، وكان عايزه تعمل ده بسبب العمل مش بسبب حاجه تانية. وبيقرر يسيبها تنضم للحفله وتتجوز وتمشي بقى. فبتساله على ان ده بيشجعها ولا بيكرهها، فبيأثر فيها وبيروح يخليها تشيل الملابس دي وبيقول من جواه انه مش يقدر يمنع نفسه لو استمرت قدامه كده، وبيكون مأثر فيها اصلا. فبيعدي الوقت مع تحضير الحفله والطعام الكتير ومن مستغرب انها اتأخرت، بس بيتصدم لما بيلاقي شم متأنقه كده قدامه وجميله جدا وقلبه بيدق لها كتير وبيكون مش شايف غيرها اصلا، وبيضحكوا لبعض وبيركزوا اكتر كمان. بس بتكون مركزه مع دهونغ وبتروح له على طول وبتتجاهل مون علشان شايفه ان ده حبيبها، ومون بيتضايق كتير وبيشرب. فبتروح توريه اللوحات وخصوصا بتاعتها اللي بيعجب بيها وعاوز انها تبقى ترسمه المره الجايه وبتمشي وهي مركزه فيه جدا. فباقي البنات بيشوفوه وبيستغربوا ان شين هي اللي معاه وبينكر ان في بينهم حاجه، بل بيواجهوها في ان ممكن تكون عايزه تكون سندريلا وتاخد المال، وبتعرض لها الشغل عندها وتبقى معاها مال وبتحرجها وبتخليها تجيب لها مشروب وبتمشي وهي متضايقه ومش حابه ده وعاوزه تتقرب من دهونغ وخلاص. فبتروح وبترفض وبتقلبوا عليها وبتكون هتوقعها، وعلشان كاشن بتاخدها معاها وبتقلبها وبتبهدل نفسها برضه. بس انا دهونغ بيساعد البنت الغنيه وبيسيب شين على طول وبيتريقوا عليها، وده بيخلي شين مصدومه وحاسه نفسها قليله جدا. ولما دهونغ بيعرض لها مساعده مون بيجوا بيرفضوا وبيجوا بيلوم على الغلط ده وبيقول انه بيحب المشروب اللي جابته وبتفكر في ان ده اعتراف بمشاعره وبيساعده قدام استغراب كل الموجودين. بس ندى بتضربه قدام الكل وبيتحدوا بعض كتير ويفضلوا مركزين في بعض هما ثلاثه، ودم بتقرر تمشي وتسيبهم. وشم مستغربها هي ومون اللي بيديها الجاكيت بتاعه بعد ما لبسها اتبهدلت وبياخدها وبيمشي تحت انظار من دهونغ. فبيروحوا المكتب وبيلومها انها ما اتكلمتش معاهم وسابتهم يزعقوا فيها عادي. فبتكون شايفه نفسها انها مجرد موظفه ومستغربه من الالم اللي خده. فبيعرفها في ان بسابه درسه طلع من مكانه وبيبان في انه متألم بقى وكده وبيحاول يقربها منه، بس بتشوف ان الضربه ما كانتش صعبه للدرجه دي يعني ولازم يروح لخطيبته بما انها متضايقه. فبيعرف انها اكيد متضايقه فلازم اتجنبها، وبيفضل يقول كلام وبيلاقي انها بتفرح وشايف ان ده حصل بسببها. وبرغم كده شين بتكون شايفاه في انها خطيبته بعد كل ده وعاوزاه يروح ليها في النهايه، فبيتضايق منها وبيكون ماشي وبيقول انها خطيبته بس هما مش بيحبوا بعض ومش لازم يروح لها وقت ما تكون متضايقه علشان ما يعتبر شغالين مع بعض مش اكتر. وكل اللي شاغل باله هي وعاوزه تكون كويسه وتمشي تروح تظبط نفسها، وبيعجب بملابسها الجميله دي وبيمشي على طول. وكل ده وشين مصدومه جدا ومش عارفه هو ليه بقى بيعملها بلطف كبير كده. فبيروح لدان وعاوز يعرف هي ليه عملت كده، ولو شايفه في انها مش مستحمله انه يعمل شخص كويس فما عادتش تيجي لهنا علشان هو اللي يتخلص منها بما انها عايزه تكون سندريلا وهيلعب دور الساحره. وبيعرف انه عمل كده علشان هو مجنون ومستغرب انها عملت كده بتهتم بيه علشان ده بيزعجها ومش شايف انها كلب تتصرف زي ما هي عايزه. فبتتضايق وبتخلع على طول وشايف انه يوديها لمدرب كلاب احسن. فبيروح لدهون اللي شايف انه مميز علشان ممكن يعمل اي حاجه في عمله ولا يكون هدفه حمايه موظفينه، وعاوز يعرف في حاجه تانية غير حمايتها ولا في حاجه غير الاهتمام بالموظفين اصلا. ودهون شايف ان اللي زيهم مش لازم يرتبطوا بالستات اللي زي شين كده علشان كده هيبقى بيدمر النظام الاجتماعي وده يكون صعب كتير. بس مون بياخد الموضوع بهزار وشايف ان الناس اللي بيفكروا كده فهم مش كويسين، ولما بيسالوا في انه معجب بقى ولا لا بيروح يقرب عليه وبيكون بيهدده علشان لا يكون هو مش مظبوط وبيكون معجب بيه علشان هو ما يحلمش يبقى كده علشان هم مختلفين عن بعض، وبيمشي على طول وبيخلي دونغ مصدوم اللي حصل وبيفضل يفكر في كلامه مع البنت دي وده اللي كان بيحبها واللي كان بيواجهها في انها محرجه منه. بس بيكونوا شايفينه في انه فاشل اصلا وبيكون مفكر بنفسه زمان وقت ما حبيبته اتخلت عنه علشان راجل تاني ناجح عنه، وبيقرر في انه يتحداه علشان مش يخسر مره تانية. فشان بتروح تعتذر للبنت اللي بوظت الحفله بتاعتها وناويه تعوضها، بس بتكون شايفه في ان ده مش مهم علشان هي اللي زقتها وان الفقراء هم اللي بيعتذروا دايما، وبتكون متكبره عليها جدا. فشان بتعرفها في ان الاعتذار مش هيغير من قيمتها قدام نفسها، بس انا بتعرفها في ان حياتها هتفضل فقيره زي الاول ومش هتتغير خالص ولازم تتخلى عن دهونغ اللي بييجوا بيرحبوا بيه، وبتفتكر وقت ما تخلى عنها علشان هي فقيره وبتمشي وبتقول ان الحياه كده هتفضل تقابل اشخاص اغنياء يفضلوا يقللوا منها بالشكل الكبير ده، وبتكون حزينه جدا. بس نمون بيجي وبيكون شايف انها متغيره جدا وعاوز ياخد حقها من اللي خلاها كده، بس بترفض وبتكون شايفه في انها بتاخد مال على تعرضها للاهانه، وشايفه في ان العالم غريب ومش عادل علشان مهما يجي لها احلام فبتتصدم في الواقع في النهايه، وده بيخلي مون يفتكر كلام هون غليف ان الارتباط بشين هيبوظ كل حاجه، وتفضل شايفه في ان مفيش حاجه هتتغير للاحسن. فمون بيكون ناوي يساعدها على التغيير وعايزه تقفل عينها، وده بيفكرها بكلام
متنمره عليها، وهنا بتقرر شين انها تحضن من قدام الكل وعايزاه يعمل اللي هو عايزه، وبيستغربوا بشكل كبير، بس انا بيقرر انه يبوسها، وده اللي شين بتحبه، والكل بيتصدم من اللي حصل ده، علشان كده اعتراف انهم في علاقه حب سوا وبيفضلوا كده كتير مع بعض. فبيعدي الوقت وبيمشوا سوا من شونغدام، وعايزه تعرف ايه اللي هيتغير بعد بوسه، وبتسيب ايده وشايفه انه اتغير كتير عن الاول، علشان قال انه بيكره احلامها فليه بيساعدها. فبيعرفها انه مش بيكرهها علشان هي ساعدته كتير وبتيجي في باله وناوي يساعدها عشان تكون محبوبه بين الكل، وده بيصدمها، وبتكون شايفه انه بيشفق عليها وبتزعق فيه علشان ازاي يكون شايفه كده ويبوسها طالما مش هيدخل معاها في علاقه، وعايزه ترجع بالزمن وتمنع ده، وعلشان كده بيجي عشان يبوسها تاني بس بتبعده علشان هي ازاي توجه الاعضاء من تاني. بس هدف مون انهم لما يشوفوها يحترموها بشكل اكبر علشان هيفكروا انها في علاقه معاه، وبتكون مستغربه منه جدا، وبتقرر تمشي وتاخد تاكسي بالمال الخاص بيه، وبالفعل بتمشي، وبتكون فرحانه جدا من اللي حصل وعاوزه تمسك نفسها شويه وبلاش تتحمس بعد البوسه، وبتكون مبسوطه جدا. بس هنا بتشوف ان السائق ده اللي كان بيسوق الشاحنات الكبيره ودلوقتي بيسوق عربيات فاخره، وبتساله عن البوسه اللي بتفرح بها جدا اصلا. فهنا مون بيكون بيقنع نفسه انه ما عادش بيشوف الستات كصخور، ولما بيكون يعمل ده بيفتكر وقت ما بشن على طول، وعاوز يبعد كل الافكار دي عنه ويشغل اغاني عشان يتجاوز كل حاجه كمان، وبيفضل يغني معاها وبيقول ترانيم مختلفه، وفجاه بتخيل شين جنبه اصلا، وبيعرف وقتها انه مش هيتخلى عنها ولا هي هتروح من باله، وبيكون مش هيقدر انه يشوف انها مرتبطه بشخص تاني اصلا. فهنا بيجي له السائق ده علشان هو طالب حد يوصله، فبنروح لدنقال اللي بتوصل البيت، وبيكون الكل مرعوب منها وشايفين في انها متعصبه وبتصرخ فيهم ورافضه انهم ياكلوا، وبتعرفهم في انها حزينه فازاي يكونوا بياكلوا قدامها كده عادي، وعلشان كده بتخلصوا من الطعام وبتمشي على طول، فبيفضلوا زعلانين انهم اتخلصوا من الطعام قبل ما ياكلوا حتى، ومش عارفين ان ليه دان بتعملهم كده الايام دي، وعاوزين يعرفوا اللي بيحصل معاها ويحلوها بدل ما تفضل كده على طول. فبنروح لشين اللي بتوصل البيت وبتتفاجئ بوجود جو هناك في البيت، وبيكون سمع كلامها ونتقرب من امها، وبيعرفهم بنفسه اساسا في انه معجب بسوجين، وبيتعرف على شين كانها اول مره يتقابلوا اصلا، وبيكون بيهتم بيها على طول، وبتكون لسه مفتقده ابوها جدا، وعلشان كده بتقرر شين انها تساعدها، ومن هنا جين بتدخل معاها في خناق، وعلشان هو يتهدى الوضع بينهم بتقوم عشان تحضر الطعام لشين، وبالفعل ده اللي بيحصل، وجين بتاكلها وده علشان تاكل معاه فيه. فنامون بيكون متوتر جدا ومدربه بيلاحظ ده وعاوز يعرفه اللي بيحصل معاه، فبيقول انه معجب ببنت بس مش قادر يقول لها ده علشان هي عايزه تكون سندريلا، وده قلقه علشان امه كانت كده وشبهها جدا، خصوصا انها في الاول كانت بتحلم بالثروه والمال، واما ده حصل مشت، وده حطم ابوه جدا ومش عاوز يعيد حياه ابوه من تاني ولا يعاني كل ده، خصوصا ان امه سابته من وهو طفل وعاوز يساعدها بس بعيد عنه، وبكده يكون فوز للاتنين، وبيبدا يتحارب معاه وبيكون بيتغلب عليه، ولسه بيفكر في شين في كل مكان ومش قادر يسيب نفسه لحبها خالص. فبيعدي اليوم مع شين اللي بتروح وهي قلقانه جدا، وخصوصا لما بتشوف مون بيرتبكوا من بعض هما الاتنين، وشايف انها ممكن تكون متضايقه منه بس بتنكر علشان هي محرجه منه بسبب اللي حصل امبارح، وبتساله عن حاله واللي حصل له امبارح، وطبعا بينكر اي حاجه وانه مش بيركز في الحاجات اللي زي دي، وعلشان كده بتبدا تقول له حاجات غريبه، وانها شايفه في ان بوسته زي امعاء البحر اللي موجوده في جزيره جيجو، وبيستغرب من طلبها ده اصلا، وفي الاخر بتكون شايفه في انها مش مفيده، وبتمشي وهو بيفكر فيها جدا ومستغرب منها، فبيروح يتخيل نفسه وبيشوف البدله دي وبتكون شيء مستنياه، وبتحاول تاثر عليه ومش عايزاه تاثر من بوسته ليها علشان شايفه في ان بوسته وحشه جدا، وده بيكون مزعل اكتر، ولما حد بيقرب منه بتخيل كل اللي بيكون هيحصل، وبيمشي وهو مرتبك جدا. فشين بتكون في العمل وبتفكر في مون اللي كان كويس رغم انها فضلت صاحيه طول الليل بسبب البوسه، ومن هنا بتيجي صاحبتها وبتقول ان مع انتهاء الحفل شافت ان في حاجه مميزه حصلت، وطبعا شين بتكون مش عايزه تتكلم عن البوسه، وبتواجهها في انها اكيد كانت مستمتعه بالبوسه جدا ومش حاسه بحاجه. فهنا يو اون بيكونوا بيصوروا في مون وعاوزين يعرفوا شعوره بعد العلاقه السريه مع شين واحساسه بالبوسه، وشايفين انه بيعاني من حاجه علشان هو اتحول كليا من شخص مش بيحب ستات لشخص مرتبط حاليا وعمل كده قدام الكل. فبيروح يتكلم مع جو وبتعرفوا ان عشان يفوز بقلب ست بيحتاج للطعام المشهور ده عندهم، وبتخليه ياكله وبتاكل معاه، وشايف ان ده ملوش قيمه زي البوسه، فبتنكر ده عشان هما بيغذوا الروح والقلب، وعلشان كده بيقرر انه ياكل منه كتير رغم انه حار. فدهونغي بيروح لشين واللي كل ما تشوفه بتفتكر وقت ما تخلى عنها، وبتعرض عليه المساعده وبترتبك لما بيكون عاوز يتكلم معاها، وبالفعل بيدخل ليها وبيساعدها بالجرح الخاص بيها وبيحاول يأثر عليها وعاوز يعرف اللي بيحصل بينها وبين مون، فبتقول في ان رئيسها مش اي حاجه تانية، فبيكون عاوز يعرف اللي حصل بعد البوسه، وعلشان كده بتقول له في ان دي عادته، خصوصا انه كان سكران وبيعمل حاجات غريبه اما بيكون كده، وبتقول حاجات كتير رغم انه شاف عمود كهرباء وتخيله واحده وبيكون مبسوط، بس ده بيضحك هونغ اللي بيكون عاوز يسالها حاجات
حاجات كتير عنها وعاوز يعرف اكتر عن حياتها، وده بيخليها مستغربه خصوصا لما بيطلب منها مقابلتها في الاستوديو الخاص بيه وبيديها الاكسسوار ده علشان ده هتكون الدعوه بتاعتها. فنامون بيجي وبيتقابل مع دهونغ اللي بيكون بيفتكر وقت ما باشين، وبيروحوا هما الاتنين مع بعض وبيقولوا انه خالف اتفاقهم وناويين يلعبوا اللعبه دي سوا على مين اللي يفوز بقلب شين. بس هونغ بيفضل مش عاوز يقرب من شين ولا يبوسها، وبيفضل يتحدى مون وكل واحد فيهم يوري للتاني من فيهم الاحسن. ومون بيروح يفكر في اللي هيعمله وشايف انه بيعمل كل حاجه زي الخطه اصلا، وشايف انه هونغ عبيط بس في الحقيقه هو اللي بيكون عبيط وبياكل في الطعام الحار ده. فشين بتفكر في ان لو هونغ عاوز يتقرب منها تاني ولا يكون مون بيقرب منها كده عشان يحقق امنيتها ولا يكون ده بسبب البوسه. فقوم بيجي لها وبيفوقها وبيعرفها ايه اللي هتعمله عشان من الواضح ان مون بيحبها فعلا بجد، خصوصا انه اتغير وغير كل مره، بس بتكون شايفه انه بيمثل وبيعمل ده وعلشان كده بيعرض عليها انهم يختبروه. وبالفعل بتروح وبيكون شاف الاكسسوار اللي معاها وبيتضايق لما بيعرف انها اتكلمت مع دهونغ وبيتحدوا بعض وبيسخر من اسمه. وبتعرف ان البوسه نجحت علشان هونغ دعاها عشان يقابلها في الاستديو بتاعه، وبيبان انه متعصب جدا وبتفضل تقول في انها تروح ليه وتخرج معاه كمان. ولما بيتضايق بتواجهه في ان اكيد كان عاوز ده يحصل وعلشان كده بسها ولازم يتحمل كل حاجه، وبتقول انهم يبوسوا بعض مره تانية علشان في حاجه عايزه تعرفها قبل ما تروح لهونغ من تاني. وبتبدا تقرب عليه علشان تعرف اللي عاوزاه وبتقرب عليها اكتر وبتاثره، وبتبدا انها تقرب عليه علشان تبوسه، وده علشان اتفقت مع اون على طلبها ده منه علشان لو كان بيحبها بجد فمش هيعرف يرفض ده. وبتشوف انه ممكن يكون بجد وبتقرر انها تبوسه، بس هو انا بيكون مش عاوز يستسلم ليها وبيمنعها على اخر لحظه وبيعرفها انها تروح لاستديو دهونغ وخلاص. وده بيصدمها وبتفكر في ان ده هو اللي عايزه، فبيقول لها لا وبيقرب عليها علشان مش هيعرف يسيبها تروح كده عادي، وبيقرر يروح ويمشي معاها تحت انظار كل زمايلهم اصلا وهم مبسوطين جدا. فبياخدها المكان ده وناوي يخليها تختار اللي هي عايزاه في المتجر الخاص بالملابس دي وتختار حاجه كويسه لمقابله دهونغ ولا يحاسب، بس بتكون مش حابه الحاجات دي علشان هي جميله فبينكر ده عشان لازم تهتم بنفسها اكتر، وده لو عاوزه ان دهونغ يحبها وبتشوف ان مش بيعبرها خالص وبتفضل تحاول تاثر عليه. ومن هنا بتروح تجرب الملابس المختلفه قدامه واللي بيفضل يرفضها وشايف انها مش كويسه وبيكون بيطلع فيها كل حاجه موجوده وشايف ان الملابس دي مش جايه عليها خالص، وبيروح يعرض عليها الملابس دي طالما هي عايزه تتجوز. وبالفعل بتروح وبتاخد الملابس اللي هو اختارها ليها وبيركبها تاكسي غالي وبيديها ملابس كتيره وحاجات اكتر قوي، وده علشان هو الممول بتاعها والعراب بما انها سندريلا، وبتكون مش حابه ده بما انه بيرفضها وبيمشيها على طول. فبتروح تستغرب انها تعمل ايه بالملابس دي كلها وبتتخيل انه بيسخر منها وبتكون مش طايقاه علشان هو بيساعدها عشان تعجب دهونغ. فبنيجي اليوم مقابلتها لدهونغ مع مون اللي بيفتكر وقت طلبها منه البوسه ووقت ما رفض ومش عارف هي عايزه تعرف ايه عنه واللي اتصرفت بغرابه كده اصلا، وبيكون مش عارف يتصرف ازاي علشان يتقرب منها. وفجاه بتظهر قدامه وبتعرف انها تروح لاستديو دهونغ وهتبوسه كتير قوي، وده بيخليه يتضايق وبيقرر يرن عليها ومش بيعرف يرجع فيه وهي اللي بترن عليه اصلا. فنروح لشين اللي بتوصل لاستديو دهونغ وبيكون جاهز الطعام عشان ياكله الاول وبعدين يوريها الاستديو خاص بيه، وبالفعل بيروح ياكله ومستغرب انه دعا لهنا. فبيقرب عليها وبيعرفها انه عاوز يقضي معاها الوقت وبتتصدم منه وبتعبر عن رايها في الاستديو ومستغرب انها مش بتمارس الرسم بما انها بتحبه. فبتعرفه في ان ده الاشخاص معينه وده اللي بيكون حاسه علشان هو عالم من نفس الحوار عشان يبقى منتج مشهور كده، بس شايف ان العمل معاه هيكون كويس وبيقوم يديها نص خاص بالفيلم وعاوزه تشتغل معاه وترسم البوستر خاص بالفيلم، وبيقرر انه يساعدها انها تعمل ده ويعملوا حاجه بيحبوها هما الاثنين. وبيفرح وبتتاثر وبتعرف ان مون قال لها انها تتبع سعادتها برضه وشايفه ان الكلام بيتكرر وده بيضايقه جدا، وبيقربها منه وبيعرفها في انها ما تتكلمش عن مون قدامه خالص علشان هو بيحاول يعرفها انه معجب بيها وبيصدمها اكتر. فهنا مون بيروح يخرج مع الرسام اللي بيكون رن عليه بالغلط اصلا وبيعرفه انه مش مؤهل للعمل معاه علشان هو عاوز يتجوز ويفضل يتكلم عن العلاقات، وبيتكلم مع دهونغ في انه بتاع ستات وبيرتبط بيهم وبيسيبهم على طول وعاوز شين ما تتخدعش فيه خالص، وده بيخلي مون يتضايق وبيقرر يروح ليه اصلا. فهنا شين بتشوف ان كل حركات دهونغ بتدل على انه هيبوسها ولا يكون حلمها اتحقق خلاص. وقت ما بيكون هيبوسها بتفتكر مون وقت ما كانت بتبوسه، واول ما بيسمعوا صوت بيفكروا انهم منهم بس بيكون اخوه اللي موجود هناك، وبيروح بيكون عاوز منه المال ومش هيخرج غير ما يديله ده، وبيكون بجح جدا وكل ده وشين بتكون مش حباه، وبيعرفها في ان هونغ بيعمل حاجات اللي الناس حباها مش اللي هو حبيبها. ولما بيكون هيخرج بيديها كتابه وكتبه عن هونغ واللي بيحكي فيه عن قصته وقت ما كان فقير وبيبان في انه ضعيف جدا وبيأثر فيه، وعلشان كده شين بتحييه وبتجيب اللوم على اخوه اصلا عشان مش بيعمل حاجه غير انه يتريق على اخوه. ومن هنا هونغ بتعصب عليه وبترده على طول وبيكون مزوم اللي حصل
ده وبيبان في انه ضعيف ومتضايق جدا، وبيقرر انه يمشي شين علشان كده اليوم باظ. فبتعرفوا ان العمل بيكون صعب، فلازم يكون فخور بعمله وما يتحركش، وبيكون متضايق عليها وعايزه تمشي علشان مش عاوز يبان قدامها انه كده ولا عن ماضي الوحش، ومش عاوز انها تعرف اي حد عن تشونغدام عن ماضي الوحش وعن فقره علشان وقتها مش هيقبلوا بيه. فبتاكد ده ليه وعايزاه يقبل نفسه الاول وتخليه يشوف حياته من تاني، وقتها يبقى يقابلها وبتاثر فيه وبتمشي على طول. وونغي بيكون مذهول من شخصيتها دي اصلا. فبنروح لمون اللي بيستنى شين وبيكون بيرن عليها اول ما بتطلع من عند هونغ، وهي بتشوف ده وبتكون مش فاهمه وعايز منها ايه، وبتتعصب كتير وبتقرر تقفل عليه وما تردش خالص، وده بيخليه مصدوم وشايف ان محدش عارف هو عايز ايه من التاني اصلا. فبيعدي الوقت مع هونغ اللي بيكون قاعد وبيفتكر كلام شين عن انه يقرا ماضيه ويفتخر بيه علشان لازم يحب نفسه الاول قبل اي حاجه، وبيقرر يروح يحتفظ بالكتاب ده بالفعل. فبيعدي اليوم مع مون اللي بيتكلم مع نفسه ومستغرب ان ليه شين مشى بدري من عند هونغ، وبيكون حاضر للعمل بدري كده، وكل الموظفين بيستغربوا منه جدا، وده علشان وصل بدري قوي. ومن هنا شين بتوصل وبترحب بيه وبتمشي على طول من غير ما تعبره، ومن هنا دان اب تيجي وبيستغرب منها وبتكون بتتقرب منه جدا. فشين بتقدم لها الفطار ودان عايزاها تنضم ليها وتتكلم معاها، وبالفعل بتقعد ودان بتتكلم مع ان مون اتجنن في الحفله وبسها، وبتتاسف لها وبتعرفها في انها ترنت معاه علشان يخليها تلاقي شريك احلامها ويكون ده الحاجه اللي بيتكلموا عليها، وبتحرجها كتير ودان بتبان قدامها انهم كانوا بيلعبوا بها يعتبر. فشين بتكون مش عايزاه تلومون خالص حتى لو عاملها وحش، وبتبدا تخليها تتغاظ وبتعرفها في ان البوسه كانت حلوه وهي حبتها فعلا. فبنروح لمون وهو قاعد مع اون وهيو وبيفضلوا يتكلموا على انهم يخرجوا سوا، وشايف انهم فرحانين كتير اصلا، بس دان بتروح وهي متضايقه على اخرها وعايزه تكون جميله وواثقه من نفسها كتير، وبتقول كل ماركات غاليه جدا، بس كل شويه تفتكر كلام شين عن مون وعن البوسه وبتتضايق اكتر من الاول. فشين بتفتكر كلام هونغ عن ان الاغنياء مش هيقبلوا بيهم معاهم، وشايفه في ان مون بيتلعب بيها وبتكون متضايقه على الاخر، بس ان بيجوا بيعرض لها طعام وشايف انها محبطه جدا وعاوز يعرف ايه اللي حصل معاها ومع هونغ، ومش عاوز يعرف اي حاجه، وبتواجهه في ان ازاي بتسلي بيها كده، ولا نفكر في انها غبيه، خصوصا لما قال انه يحقق كل اللي عايزاه، وده بعد ما بسى قدام الكل وبعتها الراجل تاني، وده كله عشان يفرح. فبيتصدم كتير من كلامها علشان هو وافقها عشان هي كانت حابه ده وبتكون مش طايقاه. فبيعرفها في انه كان عاوز يساعدها كتير بس ما فكرش في اللي حصل ده، وبتاسف وبتقرر انها تبقى ترفض اي حاجه مش كويسه ومش عايزاه تتكلم ولا يسال عن اي حاجه شخصيه خاصه بيها وبتمشي. فبنروح لمساعدين دان اللي قاعدين بياكلوا ومتابعينها علشان يعرفوا هي بتتضايق من ايه، وفجاه بترن عليهم وبتعرفهم في انها متضايقه من شين وعاوزاهم يروحوا يجيبوا لها الطعام، ومش عارف هما يتعاملوا كده ليه لغايه امتى بما انهم خلانها وعايزين انهم يروحوا يمسكوا شين اللي مضايقاها دي. وبالفعل بيتنكر انه بنت وانهم متجوزين وبيمثلوا انهم يروحوا الحمام وهي حامل، ولما هيو بيرفض بيزعق فيه علشان ممكن تبوظ المكان كله، وبيقرر يدخله جوه على طول. وفي وسط ما هي رايحه بيسمعوا اسم شين اللي بيبعتوها لمكان تاني، وبيقرروا انهم يمشوا جري على طول وراها. فبتكون ماشيه بتتكلم مع جونغ صاحبتها وعاوزه انها تقابلها بسبب مزاجها الوحش ده، وفجاه بيظهروا قدامها وبيمثلوا في انهم متدربين روحيين، وبيعرفوها ان اسلافها متضايقين كتير وده اللي بتستغرب، وبيفضلوا عاوزين تروح معاهم بس بتزعق فيهم علشان هم اللي ضايقوها، وبتتمنى ان البرق يصعقهم. ومن هنا بيقرروا انهم يمسكوها غصب عنها معاهم، وبدل ما ترش عليهم وتنقذ نفسها بترش على نفسها وبتكون مش قادره تشوف، وبياخدوها معاهم في العربيه. فجونغ بتفضل ترن عليها ومش بترد ومستغربه جدا، وبتقرر تروح لشونغدام، واول واحد بيظهر قدامها هو مون. فبتسال عن شين وبتعرف انه مدير التنفيذي وشايفه في انه جذاب كتير، وشين قالت عليه انه وسيم جدا وجذاب، وبتعرفوا انها كانت بتكلمها عشان تقابلها وخايفه لا يحصل لها اي حاجه، بس بيكون مش عاوز يساعدها زي ما هي طلبت منه ده، وبيصدم جونغ. فهنا شين بتكون مخطوفه وبتعرفهم في ان اهلها ميتين فمش هياخدوا منها اي مال ويسيبوها احسن، بس بيهددوها بقى الاعضاء بتاعتها، وبتبدا تقول انها تعبانه وكل ده. فبينكروا علشان الانتقام هو اللي جابها لهنا ومش عارفه ايه اللي حصل وعملته. وفي وسط ما بيفكروا بيجوعوا هما الاتنين وعايزين يروحوا ياكلوا في المطعم بنفسهم، وبيفرحوا كتير علشان دي مش دماغ مجرمين، وبيسيبوا شين لوحدها وبيمشوا. فبتكون مش عارفه تعمل ايه وبتبكي جدا، وبتقرر تتكلم على الفون عشان يتصل بالشرطه، واللي بيكون مش فاهمها خالص وعلشان كده بتزعق فيه، وبيعرفها عن مكالمتها الفايته اللي من جونغ واللي بتكون بتلعب اللعبه دي مع مون وهو مش طايقها اصلا.
اصلا، وبتكون بتحاول تغريه وعاوزه انهم يقربوا من بعض، وبيكون مستحملها علشان هي صاحبه شين بس. وفجاه شين بترن عليها وعلشان كده بتعرفها في انها اتخطفت، وبيتصدموا بس مون بيكلمها وبتكون عايزه تقول له اي حاجه ويجي وينقذها على طول. وبالفعل لما بتقول على مصنع مهجور بيروح جري، وبيفتكر نفسه زمان وقت ما كان مخطوف وكان حاسس نفس الاحساس ده ورايح ليها جري اصلا. فالعصابه بيجولها علشان هي كانت بتتقرب من مخ خطيب دنقاه بنت اخته، وبيفكروا يعملوا فيها ايه، وبيفضلوا شايفين في انها وحشه اصلا وان دنقاه احسن منها بكتير، وبيتكلم عليها وعلى المعاناه اللي بتحصل منها ليهم وان هم اللي ربوها، فازاي تيجي وتزعلها. فشين بتنكر اي حاجه وعايزينها تمضي انها تسيب العمل لو خرجوها، وطبعا بترفض تعمل ده اصلا. ولما بيهددوها انهم يحلقوا شعرها بتبكي علشان عاوزه تتجوز السنه دي ومش هتعرف تتجوز وهي قرعه، فبيضحكوا عليها كتير. واول ما بيكونوا يعملوا ده بتوافق انها توقعه وبتبكي جدا. وفجأة الباب بيتكسر ومون بيوصل ليهم وهو متضايق جدا، وبتفرح هما بيعرفوه وبيقرروا انهم يقتلوه، بس اللي هما ما يعرفوش ان مون بيكون كويس جدا في القتال وبينجح في ضربهم هما الاتنين. وبيروح يطمن على شين وبيحضنها وقلقان جدا عليها، بيكون خايف كتير وبيقرر انه يفكها، وبيكونوا مرتبكين من بعض علشان ممكن خايف عليها جدا ويبان قلقه وحبه ليها. ومن هنا بيقرر ان يخلي شين هي اللي تروح وتربط خلان دنقاه زي ما كانوا رابطينها، وبيعرفهم في انهم عملوا كده علشان مش مستحملين الزعيق الخاص بيها، وبيكونوا خايفين من الشرطه اللي مون وشين بيفكروا فيهم، فبتتضايق عليهم علشان هم قالوا انها وحشه جدا، وبتروح تهددهم في انها تحلق حواجبهم زي ما كانوا يحلقوا شعرها، وبتعمل ده بالفعل وبتصورهم كمان علشان مش عايزاهم يقربوا منها تاني. فبيطلعوا بيعرفها في ان عيله دنقاه كده على طول، فبلاش تقلق منهم وهو ياكد انهم مش هيقربوا منها تاني. فبتفكر في انها لما بتسمع ده بتحن لها اكتر وبيمشي، وبيفكر في الكلام اللي قالوا ليها وبيرجع لما بيلاحظ في انها حزينه، فبتضربه علشان هو السبب اصلا، وبيكون شايف انها حزينه وعاوزه تخرج حزنها عليه. فبيروح يتاسف لها اللي حصل وانه اتدخل في حياتها كده وكانت سبب في كل حاجه، فبتنكر وبتعرفه في ان هي سبب فيه وانها جميله، وعلشان كده بتيجي بباله على طول، وبتستغرب انه لقاها بالسرعه دي اصلا، وبتشوف انه اتخطف في الماضي قبل كده وده كان بسبب ست وحبها جدا وعرف يهرب باستخدام المظله دي، وانها لازم يبقى معاها حاجه زيها كده، بس بتنكر علشان هو يكون معاها رذاذ فلفل اللي عملته في نفسها اساسا. فبيوصلها وبتطمن عليها وبتودعه، بس بيوقفها وبيكون هيقول حاجه بس بيرجع في كلامه وعاوزها تكون كويسه اكتر، وبيفضل متابعها طول ما هي ماشيه وبيمشي ومش عارف لما مشاعره بقت قويه ناحيتها قوي كده، وبيفكر في الاعتراف ليها. واول ما بيكون هيمشي الراديو بيشتغل وبيعرفه انه جبان، فانا شين بتفتكر وقت خوف منى عليها وبتقول انه ما كانش مجرد خوف عادي ولا يكون حبها، بس شايفه انه مش هيتقبلها علشان هي مش من مستواه، وبتتمنى انها تقابل شخص يحبها من قلبه فعلا. فبتروح البيت وبيكون الكل متجمع وبيعرفوا ان هو مسلفها المال علشان تقربه من سوجين، وعلشان كده سوجين بتعرفها في انها مسكته بتقرب من بنت تانية دكتوره زيها كده وعاوزه تتجوز منها بسرعه وانهم اتخدعوا فيه، وبتحزن وجين بتفضل شايفاها في انها بتاعت مصلحتها وانها باعت اختها لواحد نادله زيه كده، بس شين كانت عايزه تقربهم من بعض، وبتعرف انها بتعمل اي حاجه عشان مصالحها الشخصيه وشايفاها وحشه على طول، وبتفضل تتواجه معاه في انها بتكرهها علشان هي في العيله، ومهما بررت ليها مش هتصدقها، وبتقرر هنا جين انها تضربها، وده لما بتقول انها ما عرفتش تتكيف معاهم وعايزه انها تمشي من عندهم بسرعه، وده اللي بتكرره شين وبتدخل اوضتها على طول. فبنروح لمون اللي بيروح لدنقاه بتتصدم انها امرتهم بخطف شين، وعلشان كده بتاكد ده ليه، ومن هنا بيقول انه مش هيتسال معاها المره دي، ولو عملت حاجه تانية فهنا علاقته بيها وبيمشي، وده بيخليها متعصبه جدا وبتتصدم. فهنا شين بتقرر تمشي ومعاها ملابسها في الشارع، وبتقرر انها تمشي من عندهم وتعيش لوحدها احسن. فهنا خلان دنقاه بيوصلوا بحواجبهم دي وبتزعق فيهم علشان هي قالت انهم يجيبوا لها عيش، فاللي عملوا كده وتفضل تصرخ وتكسر اي حاجه حوالين منها اصلا. فهنا شين بتوصل للبيت القديم ده وبتلوم حظها انها اتولدت كده وما كانتش عايزه تتولد اصلا، فبيعدي الوقت عليها وبتكون نايمه وبردانه جدا وشايفه ان الوقت لسه بدري على العمل، وبتكون مش قادره تستحمل العيشه بتاعتها دي، وبتقرر انها تفوق بس مش بتلاقي اي حياه في المكان، وبتصبر نفسها في انها تعيش حياه كويسه. فهنا مون بيجتمع بقى موظفينه وبيكون يجتمع معاهم بعد وقت طويل وبيستغربوا منه جدا، وبيستغرب ان شين مش موجوده، فهيو بيعرفوا انها تتاخر نص ساعه وبيستغرب كتير من ده. فهنا بتكون جايه جري رغم انها خرجت بدري، وبتوصل وتتاسف ليه جدا وبتلاقي انهم لابسين ابيض وبيعملوا تمارين، وبيفضل يطمن عليها وبترفض تعرفه اي حاجه وشايفه في انه لسه مش من نصيبها، وبتعجب بالملابس اللي لابسها دي، وبيكون بيدربهم على فنون الدفاع عن النفس، وده بسبب اللي حصل لها امبارح علشان العالم ما كان خطير، وبيقرر انه يدربها وشايفه انه بيربكها على الرغم من عدم حبه ليها، وبتقرر انها تخليه يلعب دور منحرف اللي يقرب منها وبيخليها انها تحضنه، وبتروح تعمل ده، واول ما بتحضنه بتتاثر
بيتأثر جدا هو كمان، بس فجأة بيضربها بيقلبها على طول وبيفاجئها، فبتقرر انه يعمل لها نفس الحضن وشايفه انه راجل وحش وعايزه تضربه كتير، وبتروح تعمل ده وبيفضلوا يضربوا بعض هما الاثنين. هو بيكون بيعلمها تعمل ايه لما حد يقرب منها وازاي تبعد الشخص لما يقرب منها، وبتروح تلمس جسمه وده بيأثر فيهم جدا. وفجأة بايك دهونغ بيجي وبيكون من مش طايقه خالص وبيقول قدامه انها نسيت اللي حصل لهم في الاستوديو ولا ايه، وده بيصدم من وشين اللي شايفه ان ما حصلش حاجه اصلا، وبتقرر انها تكلمه وتروح معاه على طول. فبتروح تتكلم معاه على انه يقابل بنات اغنياء كتير وسره مش هتقول له حد عنه، بس انه بيكون عاوز يتقرب منها ويحبها بغض النظر عن خلفيتها الاجتماعيه، وعاوزه تقرب منه وتحبه، وبيديها الكتاب ده اللي نسيته معاه وعايزها تفكر فيه. فهنا مون بيكون حزين وبيفتكر ان شين قضت وقت كويس مع دهونغ في الاستوديو بتاعه، فازاي جت تتقرب منه بعد كده بقى، وبيكون متضايق كتير وشايف انه فرصته فاتت خلاص وبيحزن. فهنا شين بتشوف ان مون عنده مشاعر ليها بس مش بيفتح قلبه ليها، في حين ان دهونغ عاوزها بس هي مش متاكده منه اصلا، فبتكون مش عارفه تعمل ايه وتختار اي واحد فيهم. ولما مون بيجي بتعرفه في انها تبقى تضربه على طول وعاوزه تعمل الحركات دي مع دهونغ وتضربه مش معاه، فبتخليه يتضايق اكتر وبتعرفه ان دهونغ طلب الارتباط بيها بشكل رسمي وشايفاه راجل حقيقي، فبيعرفها في انها لازم تحذر من التعامل مع الناس اللي زيه علشان هو اكيد تافه، فتفكر في انها تختار الشخص الاقرب ليها ومن حياتها، وعايزه تعرف هو ممكن يقبل ببنت مش من مستواه ولا لا. وبتكون عايزه تعرف الحقيقه بس بيكون لسه مش قادر يعمل ده وعاوز يعترف بحبه ليها وبيكون مش قادر، وهي بتتضايق بشكل كبير وبتعرض له انه يجي وينام في بيتها علشان يشوف تغيير البيئه هيكون مناسب ليه ولا لا، وعاوزاه ياخد قرار بسرعه، وبالفعل بيوافق يروح معاها وبتوديه لمكان غريب، وبتفكر في انها اكيد اتجننت عشان خلته يروح معاها البيت، وكل واحد فيهم بيفكر في التاني انهم ازاي يعملوا كده اصلا. فبتروح البيت القديم ده وبتكون عايز تاخد رايه في انه يعيش هنا ولا لا، وبيروح يشوف كل حاجه في البيت، وبيتجاهل انها كانت فقيره وهي صغيره وبيكون مش همه اي حاجه من دي، وبيقرر يروح معاها وياكلوا سوا. فبيروح ياكل في الجو ده وبيكونوا مبسوطين كتير، واول ما بيخلص بتعرفه في ان ابوها كان بيعمل الطعام ده ليها بس هو مات حاليا علشان هي كانت بتعيش مع ابوها هنا على طول، وده لغايه ما اتجوز بعدها انتقلوا، وشايف انهم طردوها اصلا، فبتعرفه انهم كويسين وهي الوحشه واتخانقت معاهم ومشت، وبتكون بتقلل من نفسها جدا وبتجيب كل لوم عليها، فبيدافع عنها وشايف ان كل الابناء مزعجين ولازم ما تبصش نفسها بشكل وحش كده، وبيأثر فيها وعايزه تبص لنفسها بشكل احسن عشان هي لطيفه برضه، فبيأثر فيها وبتقول ان ده بيفكرها بزمان وقت ما كانت هوانغ بتهتم بسوجين وجين وبتتجاهلها وبتبكي علشان هي على طول كانت بتتعامل بجفاء خصوصا بعد موت امها، ومش عايزاه يعملها كده علشان هو مش هيهتم بيها طول حياته، وده اللي بيأكده ليها علشان يعيش حياته برضه، وبتهزر معاه وبيرفض يرد عدن علشان عاوز يكون معاها الفتره دي ويكمل اكله، وبيركزوا بعض هما الاثنين، وبتقول انها ارتاحت ليه وبتفكر في انه حبها فعلا، وبتقرر انها تبقى تفكر تاني. فبنروح مع جين اللي بتروح لهون وهي متضايقه وبتكون عايزه تضربه بسبب اللي عمله، وبتروح تضرب فيه علشان عيلتها حزينه بسببه، بس بيبدا يعرفها في ان شين هي اللي جابت كل حاجه وخططت انها تساعدهم، وبيبينها قدام جين انها كانت غلطانه لما فكرت فيها انها انانيه، وبتكون متضايقه من اللي حصل ده جدا، وبتعرف ان المال اللي شين خدته منه هترده ليه من تاني، وبتقرر انها تسيبه وتمشي، وبيكون حزين كتير وبيبكي طبعا. فبنروح لمون اللي بيكون قاعد بردان، وعلشان كده شين بيقترح عليه ان يروح يقعد تحت البطانيه معاها، وشايف انها افكار من مكان متوقع، وبتشوف انه يعرف ينام هنا ولا لا، وبيعرض لها تروح تنام معاه في بيته وده احسن من نومهم هنا، وبيركزوا بعض هما الاثنين وبيتاثروا كتير، وفجاه بيجي لهم رساله تحذير ان الجو هيكون برد جدا، وشايفه في ان البيت قديم وممكن ينهار عليهم في اي وقت، فبتخيل نفسه في انه متجمد وبيخاف وبيقرر ياخدها ويروح لبيته احسن، فبيروح هناك بالفعل وشايفه في ان البيت كبير وحلو ومش عارف يعمل ايه معاها حاليا، فبتقرر انها تاخد حمام سخن عشان هي متبهدله اصلا، وشايفه في ان المياه السخنه حلوه جدا، وبتكون فرحانه كتير بس مش عارفه تقفل المياه اللي بتقع من البانيو دي، ومش عايزه يحصل اي اضرار في الشقه، فبتطلع وتتاسف لمون على اللي حصل ده، وبتشوف لما بيقفلوا وبتبصله وبيركزوا بعض اكتر وبيكونوا مرتبكين وبيتزحلقوا بيقعوا فوق بعض، وهي بتبوسه على طول وبيتصدموا، بس نامون بيقرر انه يبوسها اكتر وبلاش يمنع نفسه المره دي، وهي بتتجاوب معاه بس بيكون ده تخيل منه اصلا، وبيكون مش قادر يعمل ده مكسوف منها، وبينكر ان حصل له اي حاجه، وبيقوم يهدي نفسه وقلبه اللي بيدق ليها ده، هو مش عاوز يبين حبه لشين حاليا، واللي بتطلع بتكون جين بترن عليها وبتعرض عليها انها تاكل لحم معاها، ومون بيكون مفكر في ان اللي بيكلمها هو دهونغ، والحال انها بتكون بتشوي اللحم وامها هوانغ رافضه تاكل من غير شين، الا لما بتعرف انها تيجي بتقوم تحضر باقي الطعام على طول، فهنا مون بيفوق شين اللي هي فيه وبتقرر انها تمشي، وبتشكره على اللي حصل، وتيجي تمشي بس بيوقفها وبيشدها من الروب وعاوز انها تفضل معاه، وبيتصدموا من بعض كتير علشان مفكر انها رايحه البيت دهونغ
دهونغ وبيفضل ماسكها وبيربط لها الروب وهي مش فاهمه هو بيعمل ايه اصلا. هو بيعرفها في انه مش راجل خطير بس غامض، وبتكون عايزه تعرف عنه كل حاجه بس لازم تروح البيت الاول، وشايف انها تتصالح مع عيلتها وبيفكر في انهم يبقوا يناموا المره الجايه سوا، وده بيخليها مرتبكه جدا بس بيكون قصده على انهم يبدلوا منازل عشان يثبت ليها انه يستحملها في كل حاجه. ومن هنا جيم بتراسلها وبتعرف انها مش هتاخد لحمه وبتمشي، وبتكون كانت عايزه يوقفها وهو ما كانش عايزه تمشي اصلا. فبتروح البيت وبتلاقي ان الاكل خلص وهم سكرانين، بس وانغ بتكون هي اللي خلتهم كده، وعلشان كده جيم بتديها صوره ابوها وهو صغير، وبتكون بتحبه فعلا وعاوزه تتكلم معاه مش عن ابوها علشان هي زي مفكره انها مش من عيله. فبتعرف انها كانت مفكره انها مش طايقاها وتبعدها عنهم، بس وانغ بتطمنها عشان هيبقوا مع بعض على طول وبيهزروا. وفجاه سوجين وجين بييجوا وبيكونوا فاقوا من السكر اللي هم فيه، وبتتاسف لسوجين على اللي عملته ومش عايزاه ترتبط بالرجاله الواطيين اللي زيهم كده، علشان وانغ بتقلق عليهم على طول وعايزاهم يعيشوا حياه كويسه وبتبكي. وسوجين بتهون عليها وعايزه ان بنتها الكبيره تكون كويسه وانها تعتمد عليها، وكمان شين بتقوم تقول انها ممكن تعتمد عليها برضه، وعلشان كده جين بتقوم تحضن فيها على طول. فبيعدي الوقت وشين بتروح تشوف مهام دهونغ ليها ومش عارفه ترسم ده ازاي، وفجاه بيجي بالها تقرب منها وشايف انها محبوبه وحلوه جدا ومش عايزه تتاثر منه وتكون طبيعيه عادي. فبيعدي اليوم مع مون اللي بيروح لابوه يون وبيكون حابب يكون في المشفى على طول على الرغم انه بقى كويس، وبيكون قاعد وبياكل اي حاجه وبيزيف مرضه عشان يفضل موجود، وبيعرف ان لو حزين يقدمه لست تانية. فبيعرفه انه اتعقد من الستات بسبب امه اللي شايف انها وحشه، وده علشان سابتهم بعد ما اخدت المال وازاي كانت مهمله كده. وبيفكروا باللي كانت بتعمله مع مون، وبالفعل بيفتكر وقت ما عرف ان امه كانت في علاقه مع شخص تاني وتمشي من معاه وهو كان رافض، وقتها بيجري وراه واتجرح صابعه ولسه بيعاني ومش قادر ينسى الموقف ده خالص. فبنروح لاستقبال شين لدهونغ والبنت دي اللي عرفته بتشنغدام واللي اسمها ليلي تشو، وبتروح ترحب بيهم اصلا وهي بيعرف انه بيزين شجره الكريسماس، وبيكونوا فرحانين كتير والكل متجمع ومستني العرض خاص باضاءتها. ومون بيفضل مركز مع شين وهي فرحانه بيها وبيكون بيحبها وحزين، ودن بتلاحظ ده بس حزن مون جاي انه خايف لا تكون زي امه اللي هربت وسابته، وبيقرر انه ياكل ويشوف اول رساله طلعت ليه واللي بتكون انه هيتجوز قريب، وشايف ان ده القدر وشايفين في انه هيتجوزوا من دن وعلشان كده بيتضايق وبيمشي على طول. فهنا دن بتتابع شين وبتكون متضايقه منها جدا وعاوزه تنتقم منها، والبنت دي بتيجي وبتكون مش طايقاها اصلا وعايزه تعملها بقسوه، وبتندلها وبتروح ترمي المشروب على الارض وعايزاه تمسحه وتحرجها من تاني علشان هي في الاول وفي الاخر بتشتغل عندها. ولما شين بتمسح البنت البومه دي بتزود وبتسخر منها وبتعرفها ان مون ودهونغ مش ليها، وشين بتفضل ماسكه نفسها بالعافيه بس لما بتزود في احراجها بتفتكر كلام مون ليها في انها مش قليله، وبتقوم تهددها انها بلاش تقلل من اي حد علشان ممكن تموتها في اي وقت والله اعلم حياتها تكون ازاي بعدين. وبتخاف وبتروح لدهونغ على طول اللي بيرفض يدافع عنها علشان هي كانت غلطانه برضه، وبيكون واقف في صف شين المره دي والكل بيتصدم ومن بيشوف ده وبيزعل طبعا. هنا هيو بيتكلم على ان شين محظوظه علشان في اتنين بيحبوها كده، وبتروح تتقابل مع مون وبيتكلموا معاها انها تستقر ولا لا بما ان دهونغ معجب بها للدرجه دي، وده بيضايق مون وبيمشي على طول، وعلشان كده بتروح وراه بتتاسف لها على عملته، ولما بيمشي بتمسكه وبتعرفه انها مش بتحب دهونغ وبتقول من جواها انها بتحبه هو، وهو شايف انها بتعمل كده عشان تستغله زي ما امه عملت، وبيحرجها وعايزه تركز في العمل وخلاص وبيمشي، وبتكون شايفه في انها كانت غلطانه جدا. فنامون بيفكر في اللي عمله وهونغ بيروح له وبيعرفه على انه قل مشاعره ليها فيعمل ايه بقى وعاوز يتراجع عنها علشان هو يهتم بيها بما انه بيكرهها وبيضايقه، وعلشان كده بيروح يضربه وبيقرر يطلع قدام الناس، ومون بيجري وراه وعاوز يضربه اصلا، والكل بيشوف ده وبيتصدم بشكل كبير علشان ماسكين في بعض، وشين بتشوف ده وتشو وشين بيروح يضربوا كل واحد هي عايزاه، وشين بتفكر في انها عملت كده عشان يرجع طبيعته من تاني، فبيروح وبيكون متألم وبيلوم على عملته. فبتعرفوا انه ازاي مدير تنفيذي وبتصرف بأنانية كده وعاوزاه يتصرف بأنانية معاها بس مش مع هونغ، وبيتضايق عليه عشان هي في صفه وبيفضل يتجادلوا ومش عاوزاه انها تقف معاه دايما طالما هو معاها كده، وبيكون مش عاوزه تقلل من نفسها قدامه وبتتضايق عليه وبتمشي على طول وبيتعب من راسه من الخبطه دي. فبيعدي الوقت وبتتقابل مع هونغ وتشو وبيكون عاوز يقابلها في الاستوديو في مره وبتوافق. فنامون بيكون بيشرب كتير بعد اللي حصل وبيقول ان مرتبك برضه من اللي حصل عشان هو عاوز يتقرب منها ومش عارف يعمل ده خالص ومش عارف يعمل ايه علشان يعبر عن حبه، وبيكون سكران حرفيا ومش طايق هونغ خالص. فهنا شين بتقابل ليلي تشو وعايزه تعرف ايه علاقتها مع مون
ودهونغي بيكون نايم، فبتعرفها انها مش عارفه علشان هو راجل غامض جدا، فبتعرفها في ان مون ما عندوش كل حاجه، خصوصا انه نشأ من غير ومش مستقر عاطفيا وعايزاه تحبه وتكون جنبه، وبتصدمها انها هي مون اصلا وسابته من هو صغير، وكان بيتقال عليها سندريلا الفقيره اللي بتغوي الرجاله من زمان، وبانت انها قليله قدام ابنها وعلشان كده قررت تمشي، وده بعد ما فشلت انها تبقى كويسه، خصوصا ان امها في القانون اتهمتها انها على علاقه مع شخص تاني وما كانش واثق فيها، وقررت تمشي حتى من غير ما تعرف تحمي ابنها. ومن بعد ما مشى قررت انها تبقى اقوى من الاول ويبقى معاها السلطه والمال عشان ترجع ابنها، بس شايفه في انها اتاخرت جدا والاوان فات خلاص على ده، وبتبكي وان دلوقتي مون بيخوف اكتر من اي شخص، وبتبكي اكتر وبتقول انه اكيد بيكره الايام دي ومش حاسه انها حتى هتقدر تطلب منه مسامحتها اصلا، فبتقترح عليها انها تروح وتكلمه علشان مون طيب جدا، فبتعرف ان ما عندهاش الشجاعه لده. وهنا شين بتمشي وبتكون عرفت ليمون ما عندوش ثقه في حد ومش قادر يحب، وبتكون مش عارفه تعرفه ولا لا اصلا، وبتقرر تروح تشرب، فهنا مون بيكون سكران على الاخر وبيعترف بحبه لشين وبتاسف لها على اي حاجه، وبيكون متخيلها عمود الكهرباء، فبيعدي اليوم مع شين اللي بتروح وهي فرحانه لمون وبتقرر انها تساعده، وبتتعامل معاه بلطف كبير للدرجه اللي بتخليه مستغرب، فقوم بيروح يتضايق عليه علشان شرب مشروب عميل مهم، بس ناشين بتقف في صفه في اي موقف بيعدي عليه، وبتكون عايزه تريحه وتاكله وبيطلب منها اي حاجه، فهنا لما هيوب يكون مش عاوز يفضل ماسك المظله عشان شايف انه مجنون، بتيجي وبتدافع عنه وبتكون بتنحاز ليه في اكتر من طريقه، وعلشان كده بيقرر انه ياخدها معاه، وبتكون قررت تقرب منه وبتدعي على وجبه وهي اللي هتعمل ده، وبتتفق معاه واستغراب من من كل ده اصلا. فبنروح لسجين وهي في المشفى وبتسمع زميلها بتتكلم على هون اللي هيطلب الارتباط ببنت، وبتريقوا عليها، بس انه بيراسلها عشان يتقابلوا على السطح، وبتطلع بتلاقي انه بيتقدم ليها وعاوز يبدا معاه من جديد، رغم انه اختها ضربته جدا، وبتعرف انها عايزه تعيش مع شخص يقدرها ويتحمل المسؤوليه، وبيروح يشغل لها الاغاني وبيغني لها بنفسه، بس بيكون بيغني راب، وبيطلب منها الارتباط اصلا وده بيعجبها، وبتروح تغني معاه وبيفضلوا يغنوا هما الاثنين، وبتقرر انها توافق عليه في النهايه وبيحضنوا بعض هما الاثنين. فبنيجي لعزومه شين ليمون على وجبه في المطعم الكويس ده، وبتكون عايزه تتكلم معاه، بس لما تجمع قوتها شويه ومش عايزه يفضل عايش ومفكر غلط حتى لو هيتألم بسبب ده، ومن هنا ليلة شو بتيجي وبيستغرب واللي بتكون هي امه، وبتقرر تمشي عشان لازم يتكلموا مع بعض هما الاثنين، وبالفعل بتسيبهم لوحدهم وبتكون مخبيه نفسها، وبتتاسف له وهي بتبكي وبتعرف انها امه وانها حاسه باحراج لما بتقول له كده، وبتكشف وشها ليه، واول ما بيشوفها بيفتكر وقت ما كان بيجري وراها وبتكون مشت وكانت عايزه ترجع له وتتاسف ليه، وبيفتكر كل الاحداث اللي كانت بينهم وبيبكي، وبيكون مش قادر يمسك نفسه خالص، وبيقول انه مش محتاج لام، بس بتعرفوا انها جايه عشان تصلح كل حاجه وما كانتش مفكره في انها تاذى، والحانه ما دخلتش في علاقه غراميه ولا كانت هتخطفه، وبيكون شايف انها تكذب اصلا، وبيعرف انه ممكن ينسى علاقتها وخطفه، بس ليه كذبت عليه لما قالت انها بتحبه هو وابوه وانه معانه بسببها، علشان في النهايه شايف انها انانيه فضلت نفسها عليه هو وابوه، وبتكون جايه عشان تتاسف ولازم يصدقها، بس في الحقيقه بيرفض وبيسيبها وبيمشي، وهي بتفضل تبكي كتير، فبيفتكر نفسه زمان وقت ما كان طفل وكان عايز امه وبيبكي، وده نفس اللي حصل، وشين بتروح له وهو بيبكي وبيزعق فيها علشان هي بتكذب ودي مش وازاي تيجي ليه بعد تركه السنين دي كلها وخلته يعني كده طول عمره، فشين بتدافع عنها علشان دي ظروف، وجت شين بتحبه فبيعرفها في ان الحب مش موجود اصلا، وعلشان كده بتقرر شين انها تحضنه وهو بيبكي وبتهون عليه ومش عايزاه يقول اي حاجه، علشان الحب مش كلام بيتفهم، دي مشاعر في القلب، ودي همه فازاي مش هتكون بتحبه يعني، وبتخليه يبكي وبيفتكر هو صغير، وبتخيل شين وهي جنبه وقتها وبتخليه يبكي اكتر من الاول، وبيقرر يسيبها مظله، ودي الاول مره تحصل اصلا، وبيقرر يحضنها هو كمان، وبيفضلوا يبكوا سوا علشان الحب بيفضل موجود في القلب دايما، وبتقرر تخليه يروح لام تشو من تاني، واللي بتكون بتبكي وتتفاجئ منه انه رجع لها اصلا، وشين بتفضل متاثره ومستنياه، بس المهم بيروح وعاوز يسمع قصه امه للاخر عشان ده يريحه، وبالفعل ده اللي بيحصل، وبيخلص وبيمشي من غير ما يتكلم، وشين بتروح وراه وعلشان كده بيعرفها في انه عايز حضن منها، وعلشان كده بتوافق وبتقرر انها تحضنه على طول، وبتعرفه في ان ده كان صعب عليه بس بيكون حابب حضنها وبيشكرها على عملته، فبيعدي الوقت وبيروح تشنغدام وبيشربوا، وبيتكلم عن مقابلته مع عمه اللي مش عارفه يعرف يسامحها ولا لا علشان ابوه كان حزين كتير، بس هي بتكون متعاطفه معاها علشان اللي حصل ده غصب عنها، وبتكون لسه متمسكه بحلمها علشان هي عاشت يتيمه من غير وابوها مات كمان، وانها كانت عايزه تكون فنانه مشهوره، وعلشان كده بيكون عايزه تجرب ده من تاني، بس شايفه في ان ده عدى الوقت عليه وعاوزه حاليا تكون سندريلا، وشايف ان ده مش لايق عليها، ولما بتهزر
معاه وبتضربه بيمسك ايدها وبيأثر فيها وبيضحك علشان هي قويه وشايف انها واثقه من نفسها وعاوزه تتابع قلبها. بيقرب منها بيقول انها جميله جدا وهو لسه واعي ومستقران وبتستغرب ان بتغزل فيها كده وشايف انها بنت كويسه جدا ومهما تنكر بيفضل مصر على رايه فيها وبيكون عاوز يعرف اللي عاوزه تعرفه عنه وعلشان كده بتفتكر وقت ما طلبت منه ده وبتتخيل انه بيقرب عليها وبيكون عاوزها على طول وبترتبك وبتكون خجلانه جدا وبيلاحظ ده وبترفض تعرفه عن اللي عايزاه. فبيعدي الوقت وبيروح يوصلها وعاوزاه يمشي بس بيكون رافض غير لما يطمن عليها انها تروح الاول وبيكونوا فرحانين هما الاتنين من بعض ومستناه وحابب انه يشوفها على طول حتى لو هو هيشوفها بكره وبيودعوا بعض هما الاتنين وبيكون فرحان ومركز فيها ولسه واقف ومستني يشوفها اكتر من مره وبيودعوا بعض هما مبسوطين جدا. فبيعدي اليوم عشان اللي بتقوم وبتعمل شعرها زي فيديوهات وبتفكر في مون وبتكون هتقع في حبه او هي بتحبه اصلا بس انا جيم بتيجي وبتكون شايفه في انها مش جميله وعامله زي الحبار المحروق وبتقرر تروح تمسكها من شعرها وبيتخانقوا هما الاتنين علشان هما كده على طول ولما بتكون تتخانق معاه بتوقفها وبتعرف انها تجيب لها طعام وهي راجعه من العمل وعلشان كده بتهتم بشعرها وشكلها اكتر. فبنروح لمون اللي بيكون قايم فرحان وبيفتكر وقت حضن شين ليه وبيكون فرحان كتير وبيرقص كمان ومبسوط في ان علاقته مع شين بقت كويسه بشكل كبير كده وبيروح يلبس ملابس كويسه علشان يوقع شين في حب اكتر ولما بيكون ياخد المظله بتاعته بيفكر فيها وبيقرر انه يسيبها ويتخلى عنها وده للمره الاولى بس بيمسكها وبيفضل يرقص بيها علشان هو واقع في الحب فعلا. فبيروح يتقابل معاه وبيطمنوا على بعض وفجاه طفل بيحدف عليهم ميه بس مون بيفتح المظله بتاعته وبيحميها على طول وبيكون بدايه انقاذه ليها هوت وهي بتكون مركزه معاه جدا وشايفه في ان ده كويس كتير وبيتبسطوا وحابه المظله اصلا اللي انقذتها دي وعاوزاه يعيش من غير المظله علشان هو قوي من غيرها وعاوزاه يديه ليها وبالفعل بيقرر يديها ده وده بيخليها مستغربه علشان ده مظلته المفضله وشايفه في انه كويس وبتحسس على شعره كمان وبيتبسط على طول. فبيعدي الوقت وبيروح يشتري لها هديه وورد ومستني انها تحضنه من تاني وفجاه دن بتشوفه وبتتصدم منه ومش عارف هو بيعمل كده ليه وبالفعل بيروح يقابلها وبيعرفها في انه بيحب شين وشايف انه بقى بيحب واحده وبقى له نقطه ضعف ومش هتتخلى عنه بسهوله كده علشان هي فقيره فازاي يرتبط بها بسهوله كده وبتعرف انها ممكن تتخلص منها بكل سهوله وعاوزاه يحميها على طول علشان انه يدافع عن شخص اصعب من الهجوم عليه وبتيجي تمشي بيوقفها وعاوزاه تقول له على اللي بيعمله. فبيعدي اليوم عشان اللي بتروح بتوقع المشروب ده عليها وفجاه مون بيجوا بيعرفون انه يعمل حفل زفاف ويلغي كل حاجه وان ده حفل زفافه مع دنقا وده بيصدم شين بشكل كبير وبتفضل دنقا تستفز فيها اصلا وشين بتكون مصدومه جدا وبتكون خلاص هتبكي بس انا دونغ بيجوا بياخدها وبيمشي وده بيضايق مون بشكل كبير فبيروح يعرفها في انها بطه تتخدع في حيل مون وبلاش تحزن وبيقدم لها انها تروح معاه المانيا وهو يهتم بيها علشان يروح لمهرجان افلام هناك وعاوزه تبدا مهنه جديده وبتستغرب انه بيعمل ده علشانها فبيعرفها في انه يتبع قلبه ويكون مستنيها وقت ما تقرر تعمل ده. فبتروح تفكر في عرض دهونغ وبتقول ان مفيش حاجه بتربطها بمون وبتفكر في العمل فعلا. فبنروح لمون اللي بيكون قاعد ومش طايق نفسه وبيشوف دنقا بالفستان ده وبتلاقي انه مش مهتم بيها خالص وعلشان كده بتروح تكسر كعادتها وعايزاه ينفذ الخطه وكلامه ويكون معاه ويختار وعلشان كده بيفضل يتريق عليها علشان هما مش واقعين في الحب فعمره ما يكون حنين معاها وعلشان كده بتتعصب عليه علشان هي احسن من شين ولازم يركز عليها اصلا وبتفضل تصرخ وبتكون بتكره كل حاجه وبتبكي وعلشان كده بيروح يوقفها وبيعرفها في انها جميله وشايف انها لما تعمل ده بتبوظ جمالها اصلا وبيأثر فيها وبيخليها تبكي على طول. فهنا شين بتبكي على مون وبتفضل تكسر التوم عشان يخليها تبكي اكتر وتستغل الموقف بقى وبتكون مصره على ده ومش بتسمع كلام هوانغ ولا سوجين اللي بتجيبهن معاها والكل بيستغرب وبتعرفهم في انهم كانوا فاهمين غلط بس جين بتروح تهدده بالضرب اصلا ولا عاوز يتهاجن المره دي وعاوزه تجرب فيه المره دي وبتروح عليه وبتقرر انها تاكله بالعافيه وبيقرروا يدخلوا في العيله. فشين بتروح تفكر في انها تروح لالمانيا مع دهونغ بما ان منى هتجوز بس في الحقيقه بترسمه وبتكون حزينه جدا ومش عارفه تعمل ايه علشان هي بتحب مون اصلا ونفسها تتوصل لحل. وفجاه هم بيجي لها هو بيكون بيطبخ وبيعرض لها الطعام وبيكون بيقول اسماء طعام كتير عشان يجوعها وبتعرف انها ما كانتش فاكره علاقته مع سوجين هتنجح وهو كمان كان مفكر كده لغايه ما شاف ان حلمه معاها اصلا علشان هي خدت منه مال وجين ضربته لغايه ما فاق علشان شاف نفسه شخص كويس وبيتاثر وبيأثر فيها وبيمشي وهي بتكون حزينه جدا. فبنروح لدنقا اللي بتوصل لابوها وبيرحب بها وبيكون بقى كويس بما ان خبر جوازها ولما بتقرب منه بيبعد الطعام وبيخاف جدا وبتروح تشوف انه فرحان انها تتجوز وبتبكي عشان هي كانت بتحب مون ومش عاوزه انها تتعامل كده وشايفه نفسها كويسه وعاوزه ترتبط
ترتبط بشخص يحبها علشان يستحق ده اصلا، وبيفضل يهون عليها. فبيعدي اليوم على تشنغدام اللي بتكون مقفوله والكل واقف بره ومش عارفين يوصلوا لمون، وبيفكروا في انهم في اجازه اصلا، وشايفين في انهم كده ياخدوا اجازه علشان يكمل ترتيبات جوازه، وبيتفقوا على الخروج وبيمشوا. بس يو بيروح وهو عارف اللي شين حاسه بيه، وبينصحها انها تروح وتقابله قبل ما الوقت يعدي. وبالفعل بتفكر في انها تروح وتقابله، بس بتكون مش عارفه تروح وتواجهه بده علشان عندها مشاعر ليه، وبتقرر انها تروح وما تتراجعش في اللي تعمله. فبتروح له وهي فرحانه، بس بتشوف انه متاذي وبيرفض يخليها تهتم بيه، وبيكون مش طايقها، وبتتحجج انها جت ليه بسبب الاجازه المفاجاه دي. وبتروح بتلاقي انه مرهق، وبتكون عايز تمنعه يتجوز من دنقاه علشان هي معجبه بيه، وبتقرر انها تشيل المعطف بتاعها وعاوزه تقول اللي جواها. فبتسال عن الاجازه، وبتعرفه عن عرض دونغ ليها انها تروح معاه لالمانيا، وعلشان كده بيوافق انها تروح وبيصدمها علشان هو ده اللي كانوا عايزينه من البدايه، وان وجودها معاه ملوش لازمه، وبياكد ده لها وبيصدمها، وانه كان لطيف معاها ويكون كويس وهي مع دونغ، وشايفه في ان اللي بيقولوا ليها ده بيجرحها، وشايفه في انه كان بيتلاعب بيها وما كانش صادق معاها اصلا. وبتقرر انها ما تقابلوش من تاني، وبتيجي تمشي بيوقفها على طول، وبيعرف انها تبص في عينه، وبيقرر يبوس على طول. وعلشان كده بتمنعه، بيقول ان الراجل لعوب بيكون كده، وعلشان كده بتضربه وبتمشي على طول، وبتأثر وهي بتمشي، وبتكون بتبكي ومش عارفه ليه بتتعامل كده، وبتفضل تبكي بعد ما مشت. وكمان مون بيكون بيبكي ومش عارف ده حصل له ليه، خصوصا انه بيحب شين كتير. وبيقرر يروح لتشنغدام عشان يشرب، وبيشوف الخاتم اللي كان جايبه ليها، بس فجأة في عصابة بتجيله، وبيقرروا انهم يكسروا كل حاجة وبيعملوا ده، ومون مش بيهتم، بس رئيسهم بيروح يضربه علشان خلى بنته تبكي، ولما كانت بتحبه كان اذوه. ولما مون بيشوف ان الخاتم ضاع بيستسلم خالص. فبيعدي الوقت ومكان متكسر، وهيونا بو بيجيله وبيعرفه انه قال له انه ما دورش على الحب، وبيعرفه ان امه كانت بتحبهم، وبيكون مش عاوز يتخدع، وبيواجه ابوه انه مش عارف يعيش كده، وبيقرر انه يقطع العلاقات بينهم ويقفل تشنغدام، ويروح ليها ويشوف هتقبله ولا لا، علشان ما فيش شخص واحد في العالم ده بيحبه. فبيعدي الوقت وبيتاسف لشين عشان هو مش بيستقل بيها، وشايف ان حياته صعبه وبيبكي عليها، وبيتمنى في انها تكون سعيده في حياتها. والحقيقه ان شين بتفضل تبكي حتى وهي نايمه، وبتكون ملاش نفس لاي حاجه، وبتلوم حظها وحلمها عشان بسببه مون ما كانش بيعملها بصدق، وشايفه نفسها شخص ما يتحبش، وبتفضل تبكي كتير. بس فجاه بيجي لها شخص من البريد، وبيديها الطلب ده اللي بتروح تشوف انه رسمه ليها وهي على حصان زي سندريلا كده، وبيكون مون هو اللي عمل كده، وقرر ياخد الرسمه دي وقت ما كان في البيت عندها، ويوديها عشان يتعمل لها ترميم وتبان انها جديده من تاني. وبيكون كتب لها في انها شجاعه وتعرف تحارب، واكيد هي عرفت من زمان انها لطيفه جدا، وكلامه ده بيخليها تبكي اكتر من اي وقت عدى، وتفضل متاثره جدا، وعلشان كده تفضل تبكي بشكل كبير، ومش عارفه هو ليه بيتعامل معاها كده. وبتكون بتبكي جدا عليه، وبتركز في الصوره، وبتفتكر زمان وهي صغيره وقت ما امها اتخانقت مع ابوها ومشت واتخلت عنها، وما اهتمتش تزعلها خالص، وكان كل هدفها انها تكون محبوبه في المكان اللي تكون فيه. حتى بعد وفاه ابوها لقت ان هوانغ واولادها بيبكوا على ابوها هم مع بعض من غيرها، وشافت في انها مش محبوبه حتى منهم، وعلشان كده مشت راحت تبكي لوحدها وبتكون حزينه، وشايفه في ان محدش بيقدرها خالص. فبتفتكر وقت ما كانت مع مون واهتم بيها وعاوزه تشوف الدنيا بشكل احسن، وبرغم كده ما قدرتش تعترف بمشاعرها ليه اصلا، وتفضل تفكر في كل حاجه حصلت، وان الشخص اللي يحبها هو نفسها، وطول ما هي بتهتم بنفسها تكون كويسه على طول. وبدات تقوم تبطل بكا، بس فجاه يو بيرن عليها وبيعرفها في انهم مش واخدين اجازه علشان شغلهم اتقفلت، وابوه طرد مون ومش عارفين هو هيعمل ايه وبيقفل معاها. وبرغم كده بتكون قلقانه على مون ومش عارفه ايه اللي بيحصل، وده علشان مون بيكون قاعد بيشرب طول الوقت وحزين بشكل كبير. فبيعدي الوقت وشين بتروح لدهونغ وبترجع له الدعوه بتاعته، وبتعرفه انه كويس بس مش هتقدر تروح معاه وهي عندها مشاعر لراجل تاني، وهتعمل اللي قلبها بيحبه، بس هو بيكون مصر انه يفضل معاها ويساعدها، ومش عارف ازاي تنجح لوحدها. وعلشان كده بتقرر انها تثق بنفسها، وهو بيزعل من ده علشان كان عاوز يكون معاها وده يفرحه، اما دلوقتي فهو حزين، بس بتنكر عشان هو عمل كل حاجه لوحده وهيكون كويس، وبتتمنى ليه رحله كويسه وبتودعه. فعشان بتروح تفكر ازاي تنجح علشان عاوز تاخد المال وتكون ناجحه عن طريق موهبتها في الفن، وبتروح تبحث عن وظايف، وفجاه بتشوف مون معاه ومركز فيها وبيضحك، ومش عايزاه يضايقها علشان يعيش حياه كويسه، وبتمشي وبتسيب له المكان، وبتروح تهدي نفسها، بس في الحقيقه بتكون بتشوفه في كل مكان بتكون فيه، وبتحاول تمشيه عشان بلاش يلحقها. فبيعدي اليوم عشان اللي بتكون نايمه ومرتاحه، واول ما بتفتح عينها بتشوف مون قدامها وبتتخض منه، وبتتكلم عنه بلاش يلحقها احسن. فبتكون ماشيه وتخبط في البنت دي ومش بتهدى لما بتتاسف ليها، وبتخلي حبيبها يزعق ليها كمان، وعلشان كده عشان بتدافع عن نفسها وبتمشيهم وهي مع مظله مون، وبتفكر فيه كتير. فبتفرض ان مون اللي بيكون في الشارع وبيشحت بشكل الوسيم ده
كده، وكل اللي بيشوفوه بيعجبوا بيه بشكل كبير، وبيروح يشوف الطعام اللي حبه وبيقرر ياخده ويجري، وبتكون مفكره في انه بقى بيشحت، بس بتنكر عشان هو يبقى غني حتى لو حصل ايه، فبتكون عايزه تفكر في نفسها بس وتنساه علشان هو ما كانش لطيف معاها بالشكل الكبير ده. بس بتفتكر وقت ما شالها وبتقول انهم ما لهمش مع بعض ذكريات كتيره، والحقيقه بتفتكر كل حاجه مع بعض وقت ما كانوا مبسوطين سوا، واي حاجه بتنكرها بتكون اتحققت، وبتفضل تشتم فيه علشان هو وحشها رغم ان ده غلطه، ومش عارفه ازاي تنسى افضل لحظات حياتها. وبتكون ماشيه وسرحانه لغايه ما بتوصل شنغدام وبتركز فيها، والحقيقه انها بتدخل وبتشوف المكان متدمر ومش عارفه ده حصل ازاي، وفجاه بتشوف شخص وبتخاف منه جدا، وبتروح تشوف مين عشان المكان متهالك، وبتروح تضربه بس بيكون ده هو مون اصلا، وبيستغربوا من بعض، وبتروح تعرض عليه المساعده لما بيكون تعبان، وعلشان كده بيوافق يمسك ايدها وبتهتم بيه، وبتكون عايزه تعمل حاجه علشان هو ما عادش المدير التنفيذي، وهنا بتعترف بحبها ليه وده بيصدمه علشان هو خسر كل حاجه، بس بتعرفه ان ده حاجه اكبر من ده، وهو ان فضله خلاها تشوف نفسها بشكل تاني وبقت بتقدر نفسها، وعلشان كده هي ممتنه ليه، وبيفكر في ان ده السبب، بس بتقول انها عايزاه يحضنها على طول ويفضل معاها كل يوم اصلا، وبتعترف بكل حاجه ومش مستنيه منه اي حاجه، وعاوزاهم يعيشوا بشكل كويس بما انهم بقى فقراء، وعلشان كده بيوقفها وبيقرر يقرب عليها وبيبوسها علشان هو عمره ما حس الشعور ده قبل كده، وبتلاقي انه بيحبها كتير رغم ان مش معاه اي حاجه، وعنده استعداد يحبها على طول، وبقى الستات احجار بالنسبه له وهي حبيبته الوحيده، وبيفرحوا هما الاثنين، فبتستغرب انه جه هنا وبيعرفها انه خلاص لقاه، وبيقرر هنا يوريها الخاتم اللي كان جايبه لها اساسا، ودي كانت خطته انه يطلب منها الجواز، وبيروح يلبسه له على طول، وبيكون جميل جدا وشايفاه كويس ومش هتندم على التواجد معاه، وشايفاه في انه اميرها الوسيم، والحال حبها من اول يوم قابلها فيه، وبيعترفوا بحبهم لبعض هما الاثنين وبيحضنوا بعض وبيفرحوا اصلا، فبيعدي الوقت وبتروح تعزمه على وجبه بما انه مش بياكل وجبات كويسه من زمان، وبيطلبوا اللي عاوزينه على حسابها وبيبسطوا كتير من الطعام الحلو ده، فبيعدي الوقت وبتروح البيت ومعاها مون اللي بينور كده، وبيتفاجئوا منه جدا عشان هو وسيم، وبتقرر تاخده عشان ينام من النهارده، وبيعرف نفسه في ان حبيب شين، وكلهم بيتفاجئوا، وجين بتكون دبش في كلامها لما بتعرف انه كان رئيسة شونغدام بس خسر كل حاجه، وهوانغ بتوقفه على طول وبترحب بيه علشان هو وسيم جدا، ولما هوانغ بتعرف انه يفضل هنا النهارده بتعمل نفسها انها عايزه تنام، وبتاخد اولادها وبتسيبهم لوحدهم، فبيعدي الوقت وبتروح تنيمه جنبها، وبتكون عايزاه ياخد راحته في النوم، وده اللي بياكدوا ليها علشان هي تكون معاه، وبيقرر يبوسها وتغطوا، وبيفضلوا يبوسوا بعض هما الاثنين وبيضحكوا مع بعض، وبيعرض عليها انهم يروحوا لبيته علشان يعتبر مستاجر، وجي معاه هنا عشان كان عاوز يكون معاه على طول، ولما بتكون هتمشي بيفضل بدل ما يتهور ويعمل اي حاجه، وعلشان كده هي اللي بتعرض عليه انهم يفضلوا هنا، وبياخدها في حضنه على طول، وبيكون حابب دوما مع بعض، وشايفها في انها عصفورته صغيره، فبيعدي اليوم عشان هما نايمين بشكل كبير، والكل بيشوفهم ومش بيعرفوا يفوقوا، وهوانغ شايفه اللي حصل مع مون اصلا، وبيفضلوا نايمين، بس مون بيفوق واستمتع من هوانغ وسوجين وجين، وشين بتقوم وعايزاه ينام علشان هما ناموا متاخر امبارح، وبيقول ان ما حصلش اي حاجه، وبتروح تهتم بيه جدا، فبيعدي الوقت، ولما بيشوف الطعام بيكون تعبيراته انه هيرجع، بس بيقول ان ده اكلته المفضله وبيفضل ياكل منه كتير، فبنروح لهيون وهو في المشفى وبياكل، وبيفكر في منى اللي بيجيله، وبيحدف فيه المعلقه والاطباق، ومش عارف هو ازاي يوافق على قطع علاقته بيه، وعلشان كده مون بيعرفه انه قال ان الحب مش موجود، بس الحال انه بيحبه، ويون شايف انهم استثناء، بس مون بيعرفه ان لو قطع علاقته بيه فهو يعيش كويس مع حبيبته اللي بتحبه، وبيكون مش طايقه وبيعرفه انه خلاص اتطرد، وعلشان كده جاب امه عشان يفكر تاني في نوع الحياه اللي عايز يعيشها، وبيمشي وبيدخل تشو اللي اول ما بتشوفه بتروح له وبتحضنه على طول، ومش عايزاه يقول اي حاجه علشان الحب ده حاجه تتحس، فهنا شين بتتقابل مع جونغ صاحبتها، وبتكون شايفه ان ممكن الامنيه اللي كانت عاوزاها دفعت المال علشان اتحققت، وشايفه ان مون وسيم ورياضي كمان وان ده زي ما اتمنت، بس بتكون مش عايزاه يكون مفلس، وبرغم كده بتكون شين حباه بشكله ده اصلا، فبنروح دنقاه اللي بتروح للست خديجه للمطلقين دي، واللي بتطلب منها راجل يحبها، وبتشوف تعويذه شين موجوده، وبكده هي خدت امنيتها وما خدتش التعويذه اصلا، ومش عايزه تعرفها في انها ازاي تحقق الامنيه دي، وده بيخلي دنقاه تمشي على طول، فبنروح ليون اللي بيكلم مون وعاوز يرجع، بس بيرفض علشان يفتتح شونغدام، وشايف نفسه في ان عنده المؤهلات على طول، وبيلاقي ان تشو بقت مع ابوه حاليا وعاوز يرجع العمل من تاني، وبيقرروا يسيبوه براحته عشان هيفضلوا مع بعض، فبنروح لشن اللي بيجي لها فيلم من قناه، وبيعرفها في ان شاف رسوماتها وقصتها وده اللي عجبه وعاوز يشتغل معاها، وبيقرر يتقابل معاها يوم الجمعه، وده بيفرحها كتير ومش مصدقه في ان الموضوع نجح فجاه كده، وبتكون فرحانه جدا وبتقرر ترن على مون وهي فرحانه، وبيكونوا وحشوا بعض وقرروا يتقابلوا،
وبالفعل بتروح له وهي مبسوطه جدا وبتجري عليه تحضنه على طول، وبيفضلوا مبسوطين وبتقول انها فهمت معنى كلام ابوها انها مش هتقدر تنجح لوحدها، ولولا ما قابلت شخصيه زي مون ما كانتش هتنجح خالص. فبيعدي 6 شهور مع ولادة هوانغ والكل بيكون معاها ومش عارف ازاي قادره تولد قدام بناتها كده، وبتروح عشان تجيب صوره ابوها وبتكون مش طايقاه علشان هو السبب في تعبها ده، وبتفضل تصرخ لغايه ما بتنجح في الولاده بالفعل وبتكون ولدت بنت وبيفرحوا كلهم سوا. فبيعدي الوقت مع شين اللي بقت ناجحه في عملها وبقت شغاله بحلمها وشايفه في ان اللي حصل لها ده خيالي، وفي الحقيقه بتكون اشتغلت رسامه زي ما كانت عايزه. ومون بيروح يشوفها ويهتم بيها علشان بتشتغل لوقت كبير وبيهتم بكل حاجه فيها وعاوز انهم يفضلوا مع بعض وقت اكبر اصلا، وشايف انها سعادته وبيحضنوا بعض هما الاتنين وبياخدها علشان يقضوا اليوم سوا وبيبوسها. فبيعدي الوقت وبيروح يتجمع مع المنتج اللي شغالها وهو مع دهونغ، وبيكون هو اللي جاب العمل لها اصلا، ومون لسه بيكون بيغير عليها وبقى الموظفين بيحيوها وهم مبسوطين. ومن هنا بيجي اول فيلم متحرك ليها وبتكون حابه ده جدا عشان لازم الشخص يؤمن بنفسه وقتها يلاقي السعاده فعلا. وقصتنا بتخلص على هنا مع قصه احلام شين. فلو حبيتوا تتابعونا في قصص تانية كتير ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس علشان يوصلكوا كل جديد يا حلوين. سلام.